بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. نحييكم مع تواصل أيام وأشواط هذا المهرجان، مهرجان كأس آسيا لسباقات الهجن. نصل في هذا اليوم إلى ختام هذا المهرجان وسن الثنايا للفترة الصباحية والحيل والزمول للفترة المسائية. هذا هو الشوط الأول الرئيسي مشاهدينا الأعزاء لكأس الثنايا البكار. يستعد هذا الشوط للانطلاقة بمشاركة 31 بكرة متواجدة وحاضرة في هذا الشوط القمة. نتمنى التوفيق والناموس لكل المشاركين في هذا اليوم السعيد. ويستعد هذا الشوط مشاهدينا الأعزاء، وجائزة هذا الشوط إضافة إلى كأس الثنايا البكار جائزة عينية قيمة تويوتا ستيشن GXR مقدمة من شركة HBK من شركة حمد بن خالد القابضة، مشكورة على هذه المساهمة في هذا المهرجان. مسافات هذا اليوم هي 8 كيلومترات، ونرحب بالمشاهدين الكرام عبر قناة الريان الفضائية وقنوات التلفزة الناقلة لهذا الحدث الكبير، ونرحب أيضا بالمستمعين عبر أثير الراديو، حيث يستمر مشاهدينا الأعزاء برنامجنا الصباحي، وهو عبارة عن إقامة 14 شوط، 12 منها لسن الثنايا وشوطين للهجن السودانية. نتمنى التوفيق والناموس لكل المشاركين. شوط الكاس مشاهدينا الأعزاء يستعد للانطلاقة، وهكذا انطلق شوط كأس الثنايا البكار. بسم الله وعلى بركة الله، نطلب التوفيق والسداد من الله سبحانه وتعالى، والتوفيق لكل المشاركين في هذا الشوط القمة مع هذه الأسماء القمم، مع هؤلاء الملاك الذين يشحذون الهمم لاختطاف الرموز في نهاية هذا الموسم. ونتمنى التوفيق لكل المشاركين، أعداد كبيرة تشارك، شعارات قوية حاضرة اليوم من كافة دول مجلس التعاون الخليجي. نتمنى التوفيق والناموس للجميع، حيث نتجه مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم لنتعرف على المقدمة، على صدارة الشوط، على من تسيطر على المركز الأول طاعة لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند مع المركز الأول مع مقدمة الشوط والصدارة. ننتقل إلى المركز الثاني، وصلت العاصمة من هجن التحدي على المركز الثاني، دور المركز الثالث، ومن تتقدم شواهين لمحمد بن سعد بن راشد الدعبة على المركز الثالث. حصل دخول عليها وتسلل وانطلاق من قبل الظبي لراشد بن عبيد بن رشدان على المركز الثالث، خطفت المركز الثالث، يتابعها سعيد بن عبيد بن رشدان المركز الخامس. الله، شوف التكتيك، وزن، وصلت وزن عبد الله بن علي بن راشد المري، ولكن ايضا تنخطف المركز الخامس، ينخطف من قبل آسيا في كأس آسيا، تتقدم من هجن السيلية التابعة للورد عبد الله بن سعيد العيدة. آسيا مع المركز الخامس، عادت مرة أخرى وزن عبد الله بن علي بن راشد المري لتختطف المركز الخامس وتبدل إلى المركز الرابع. في هذه الأثناء العودة إلى الصدارة، العودة إلى مقدمة الشوط، إلى من تسيطر على الكاس في هذه اللحظات. طاعة المسند، طاعة على المركز الأول، ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند مع الكاس، مع صدارة الشوط، مع أقوى أشواط الثنايا اليوم، خيرتها نقوة الثنايا، حطوها في الكاس في مهرجان بطولة كأس آسيا. نتقدم بالشكر الجزيل لكل المساهمين في هذا المهرجان الكبير، هذا المهرجان الذي يقام احتفالا بفوز العنابي، بفوز منتخبنا الوطني بكأس آسيا، حيث سجل المنتخب للمرة الأولى تاريخيا هذا
الانتصار، فتسابق من بعده ملاك الهجن محبين العنابي بدعم هذا المهرجان، بالمساهمة بالسيارات، بالجوائز العينية القيمة. فشكرا من القلوب لكل المساهمين، لكل الداعمين فيها لهذا المهرجان. كما نتقدم بالشكر الجزيل للجنة المنظمة لسباقات الهجن على أيضا التنظيم المميز، وعلى كل ما تقدم من أيضا دعم مادي وكذلك تنظيم مميز لهذا المهرجان. كما أيضا ستنطلق منافسات الحيل والزمول في الفترة المسائية، وموعدنا في صباح ومساء الغد مع مهرجان التحدي. نتمنى التوفيق للجميع ويسدل الستار بعد ذلك على موسم 2019-2018 بكل أيضا مناسباته السعيدة. فنهنئ جميع الفائزين في هذا الموسم، وحظ أوفر لمن لم يحالفهم الحظ. العودة مشاهدينا الأعزاء إلى المنافسة الصعبة على مقدمة الشوط، إلى المنافسة من غيرت من بدلت في هذه اللحظات. طاعة لناصر بن عبد الله المسند، حصل دخول عليها، حصل دخول وتسلل من كتايب، تتسلل كتايب في هذه اللحظات لعلي بن عبد العزيز العطية، خطفت المقدمة. مرحبا بكتايب، رصيدها 3 سيارات من تحتل المركز الأول، وبالفعل يا كمبيوتر الشحانية ما ذاقت الهزيمة أبد، ما تعرف الهزيمة. كتايب اللي على المركز الأول حاصلة على سيارة في مهرجان المؤسس، وحاصلة على سيارة في مهرجان الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني يحفظه الله ويرعاه، وحاصلة على سيارة في مهرجان حضرة صاحب السمو أمير البلاد المفدى الشيخ تميم بن حمد آل ثاني يحفظه الله ويرعاه. واليوم يا أبو خالد، اليوم يا أبو خالد تبغى السيارة الرابعة وتبغى الكاس في شوط الكاس، معه تنحبس الأنفاس. المركز الأول كتايب تقود هذه الكتيبة من الهجن الأصايل. وأيضا كما نعلم جميعا بأن مهرجان كاس آسيا يشبه مهرجان التحدي، شوط واحد للبكار أو كاس واحد للبكار، وكاس للقعدان، للعمانيات، للمهجنات، شوط مفتوح، ودايع إنتاج، مشتريات. مرحبا بالجميع في شوط الكاس. أقوى أشواط اليوم للبكار، ما زالت كتائب العطية مع المركز الأول تسيطر على هذا الشوط، ونحن نقترب من منتصف المسافة. كتايب مع المركز الأول، علي بن عبد العزيز بن خالد العطية مع الصدارة مع المقدمة، ما ذاقت الهزيمة، تبحث اليوم عن اختطاف الكاس. المركز الثاني طاعة تتقدم ممثلة لأبناء الخور في هذا الشوط مع الشعار الأنيق ناصر بن عبد الله المسند، يتابعها في التضمير محمود بن محمد الوهيبي. ننتقل إلى المركز الثالث، تصل شواهين لمحمد بن سعد بن راشد، لمحمد بن سعد بن راشد الدعبة. مرحبا بشواهين أيضا، رصيدها مليء بالإنجازات، صارت وجالت في هذا الموسم في أشواط السيارات، في أشواط الرموز من تشاهدونها على المركز الثالث. شوط اليوم، شوط اليوم حماسي، شوط اليوم قوي للغاية. المركز الرابع تصل هجن التحدي، تقدم العاصمة على المركز الرابع لهجن التحدي وملاك هجن التحدي. مع المركز الرابع ننتقل إلى المركز الخامس. من القادمة على المركز الخامس؟ المركز الخامس ومن تتقدم، تصل ودان لصالح بن حمد بن قمر النابت. مع المركز الخامس يقدم ودان، حصل دخول عليها يا مخرجنا العزيز مع المركز الخامس. الله يا سلام يا سلام، وصلت الوطن، وصلت الوطن لهجن السيلية، وأيضا وصلت هنا الغوطة لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. يصل شعار الأنيق وشعار اللورد في معركة الكاس، كاس الثنايا. لمن الكاس يا مضمرين؟ لمن الكاس يا ملاك؟
ما زالت المقدمة مع كتايب العطية على المقدمة. علي بن عبد العزيز بن خالد العطية يقدم كتايب اليوم في هذا الامتحان، بينما المركز الثاني ومن تتقدم شواهين محمد بن سعد بن راشد آل الدعبة مع المركز الثاني. المركز الثالث العاصمة تتحرك لهجن التحدي، وتليها على المركز الرابع اللي وصلت الغوطة لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند مع الغوطة مع المركز الرابع. الأنيق يقدم الغوطة. المركز الخامس في رصيدها سيارة بكرة المسند. المركز الخامس تصل الفهدة مبارك بن محمد بن راشد الجربوعي، يصل شعار بن جبران مع المركز الرابع في هذه اللحظات، وتتقدم هنا على المركز الرابع. الله يا سلام يا سلام يا سلام. هذا الشوط لمن ما زالت كتايب المرشحة الأقوى راعية الثلاث سيارات تسيطر على الموقف. تمتحن يا أبو خالد اليوم امتحان شديد اللهجة من هذه الأسماء. هل تعبر بالكاس مشاهدينا الأعزاء؟ لمن كأس الثنايا نشاهد هذا القطار، هذه الشعارات القادمة على الكادر التحتاني، زحمة أراها بالعين المجردة ومن خلال شاشة التلفزيون. الله يا سلام. لمن الكاس كأس الثنايا أين سيتجه اليوم؟ هل يذهب مع العطية أم مع بن جبران أم مع المسند في هذا الشوط المكتظ بالشعارات المكتظ بالأسماء؟ ما زالت كتايب مع المركز الأول علي بن عبد العزيز بن خالد العطية. هل تضيف السيارة الرابعة اليوم مع الكاس؟ بن جبران خطير، بن جبران قادم الفهدة مع المركز الثاني. تقترب من كتايب في هذه اللحظات ونحن نقترب من لوحة الكيلو ونصف الكيلو يا مضمرين. الفهدة مع المركز الثاني، يتابعها في التضمير سالم بن جابر. بن جبران يقدم الفهدة على المركز الثاني. المركز الثالث وصلت وانطلقت في هذه اللحظات الغوطة ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، وعلى المركز الرابع الانطلاق من الدقلة، أول نداء للدقلة مع المركز الرابع. الله يا سلام يا سلام. المركز الخامس وصلت فيه هنا عند المسند، وايضا ارى قدوم وهجوم من وزن عبد الله بن علي بن راشد المري، وايضا الهجوم الاخر من قبل انجاز لسالم بن حمد بن سالم الجربوعي. العوده الى صداره الشوط الى المركز الاول. كتايب مع الصداره، كتايب العطيه. الله يا سلام. كأس الثنايا، الكاس مع من هؤلاء المضمرين، مع من هؤلاء العمالقة في التضمير. الله يا كتايب، راعية الثلاث سيارات تبحث عن الكاس اليوم. الخطورة من بن جبران مع المركز الثاني. الفهدة تتحرك، مبارك بن محمد بن راشد الجربوعي. يلا يا مبارك بن خميس، يا العمري اليوم مع المركز الثاني. ايضا الدقلة تصل مع هجن السيلية، وايضا تصل في هذه اللحظات انجاز مع المركز الرابع. بن جبران العودة الى مقدمة الشوط، يصل بمهيرة ولكن الفهدة غيرت. بن جبران خطف الكاس. كاس الثنايا مع الفهدة مبارك بن محمد بن راشد الجربوعي مع سالم بن جابر. بن جبران طار بكاس الثنايا في رصيدها سيارة في مهرجان الأمير الوالد. الفهدة تنتزع الكاس مع بن جبران. طارت بكاس الثنايا إلى بن جبران، إلى سالم بن جابر. بن جبران تهانينا والناموس على اختطاف الكاس، على انتزاع الكاس في مهرجان آسيا. سلام يا الفهدة، سلام مع الكاس. الناموس يا بن جبران، الكاس مع الفهدة. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني وصلت كتايب لعلي بن عبد العزيز بن خالد العطية. المركز الثالث الظبي عبد الله بن سعيد بن محمد بن الأسود. المركز الرابع
المركز الرابع وصلت إنجاز سالم بن حمد بن سالم بن مهيره. المركز الخامس وصلت الدقلة لهجن السيلية. تهانينا والناموس لمالك الفهدة على هذا الفوز المستحق وعلى انتزاع كأس الثنايا البكار في هذا اليوم وفي هذا المهرجان. تهانينا والناموس. تهانينا المبارك بن محمد بن راشد الجربوعي على هذا الفوز المستحق، والتهاني موصولة لسالم بن جابر بن جبران، وأيضا المبارك بن خميس العمري على هذا الفوز المستحق اليوم. واسعد الله صباحكم بكل خير، والف مبروك يا سالم يا بن جابر يا بن جبران. وايضا انتزاع سياره التويوتا الستيشن الجي اكس ار وانتزاع كاس الثنايا البكار. التوقيت الزمني 12 دقيقه 20 ثانيه 4 اجزاء من الثانيه. تهانينا والناموس لمالك الفهده مبارك بن محمد بن راشد الجربوعي، وتهانينا لسالم بن جابر بن جبران. المركز الثاني وصلت فيه كتايب، قطعت المسافة في 12 دقيقة 23 ثانية بالوفاء والتمام. تهانينا لعلي بن عبد العزيز بن خالد العطية. تهانينا والناموس. المركز الثالث وصلت على المركز الثالث الظبي، قطعت المسافة في 12 دقيقة 25 ثانية 9 أجزاء من الثانية. تهاني لعبد الله بن سعيد بن الأسود. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. هكذا كانت منافسة شوط كأس الثنايا البكار، وبانتظار انطلاقة شوط كأس الثنايا القعدان ومشاركة واسعة من أبناء القبائل في هذا الشوط الأول الرئيسي. نتمنى إن شاء الله التوفيق والناموس للجميع. وفي هذه اللحظات يستعد هذا الشوط على الهواء مباشرة، وأرحب بالزميل مطلق بن علي العنزي. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة المتابعون مشاهدينا الكرام في كل مكان، أسعد الله صباحكم جميعا بكل خير. أحييكم وأرحب بحضراتكم في هذا اليوم الأربعاء 24 من إبريل 2019 ضمن هذه البطولة الخليجية العالمية حقيقة التي يفرح ويعيش فرحتها أبناء قطر في هذه الأيام. بطولة كأس آسيا اليوم خاص بالكبار، آخر أيام هذه البطولة التي استمرت بنجاحها في هذا الموسم. نتمنى التوفيق إن شاء الله لكل الفائزين. انطلقنا وتابعنا شوطنا الماضي، شوط الكاس الخاص بالثنايا، وكانت حاضرة هنا الفهدة بالشعار مبارك بن محمد بن راشد الجربوعي، الشعار بن جبران حاضر منتزع محقق ناموس أول الأشواط الصباحية الخاصة بكؤوس الثنايا، لينطلق على بركة الله بانطلاقة موفقة إن شاء الله لهذه الأصايل في شوط لا يقل أهمية عن شوطنا الماضي، ألا وهو شوط خاص بثنايا القعدان. طبعا المسافة 8 كيلومترات مع هذه السبق، مع هذه الأصايل وهذه القعدان المندفعة في ميدان التحدي، درة ميادين الخليج. انطلقنا وعلى بركة الله توكلنا. قبل لحظات في شوط القعدان جائزة الشوط كأس خاص بمن يفوز ويحقق الناموس، بالإضافة إلى ويش؟ بالإضافة إلى سيارة ثمينة مقدمة من السيد سالم بن فاران المري المضمر الذهبي. شكرا أبو جابر. أيها الإخوة المتابعون، ننطلق ونندفع مع هذه الأسماء معلنين حضور الشعار السيلاوي. مرحبا بهذا الشعار ومالكه، مرحبا بهذا الشعار العملاق، شعار اللورد عبد الله بن سعيد العيدة. هنا الشعار السيلاوي الذي أطلق عليه في هذا العام الشعار السيلاوي، هجن السيلية تحديدا، هذه المؤسسة العملاقة التي قدمت الكثير في هذا العالم الساحر، حققت الرموز الذهبية مع هذا الشعار. نتمنى لك التوفيق مع انطلاق
بعملاقة هذا الاسم العملاق. هذا هو سهيل ينطلق على المركز الأول. المركز الثاني من؟ الله، مرحبا بالشعار المسندي، أيضا أحد الشعارات المهمة المنافسة في هذا العالم الساحر، شعار السيد ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند، أحد الشعارات الكبيرة والعملاقة التي حققت الرموز أيضا في هذا العالم الساحر. 3 سيوف هذا الموسم، سيف المؤسس، سيف الأمير الوالد، وسيف الختام مع المسند. يا سلام، هذا هو اللي بالمركز الثاني يقدم هذا الاسم. بينما المركز الثالث، نشوف المركز الثالث من الجانب الآخر يحمل شعار الزعبي على المركز الثالث، ألا وهو الذيب. مرحبا بالذيب وشعاره، سعيد بن راشد بن عبد الله الزعبي على المركز الثالث. المركز الرابع من؟ المركز الرابع فشاخ محمد بن راشد بن صقر المريخي على المركز الرابع. المركز الخامس المتقدم والمنطلق في هذا المسار العابر سعد بن عجيان بن حمد بن صالح العبده على المركز الخامس. انتهى النداء الأول مع هذه الأصايل، مع هذه القعدان. يا سلام، الكاس يا اخواني، الكاس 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 الغالي، كأس بطولة كأس آسيا، كأس آسيا هناك عند خط النهاية. يا له من ناموس، يا له من ناموس. الله، المركز الأول سهيل أحد الأسماء العملاقة. سهيل حقق الكثير من الإنجازات مع هذا الشعار، لكن الزعبي خطير والله، الزعبي خطير الزعبي. يا سلام، قادم بكل قوة هذا الاسم، عينه وين؟ عينه على موقع سهيل. يا سلام الذيب على المركز الثاني مع شعار الزعبي سعيد بن راشد. المركز الثالث المسند يحاول في هذا المسار، لكن اسم ثاني عند المسند، اسم خطير راجس هناك، أرى راجس مع هذا المسار. لكن المركز الثالث اليماني ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند. المركز الرابع هناك، المركز الرابع المتقدم والمنطلق العابر سعد بن عجيان بن حمد بن صالح العبده. المركز الخامس أول نداء لهذا الاسم، القرم محمد بن حمد بن سريع الشهواني. هذا هو النداء الثاني متابعينا مشاهدينا الكرام، نداؤنا الثاني لهذه المجموعة المتقدمة والمنطلقة. لكن الكاس يا سلام، شوط رئيسي مع الثنايا اليوم، شوط رئيسي يا اخواني. الزعبي في هذا المسار عند لوحة ال4 كيلومترات ينطلق مع هذا المسار، ينطلق مع ذيب الزعبي على المركز الأول. ذيب الزعبي خطير، قلت لكم هذا الاسم خطير هذا الاسم، صاحب انجازات، صاحب سجلات حافلة. الذيب سعيد بن راشد بن عبد الله الزعبي على المركز الأول يقدم هذا الاسم. لكن سهيل عند المركز الثاني، سهيل بشعار هجن السهيلية، الشعار الخطير والمثير دائما مع هذا العالم الساحر. بينما المركز الثالث المتقدم العابر سعد بن عجيان بن حمد بن صالح العبد. المركز الرابع يتقدم مرحبا براجس ناصر بن عبد الله بن احمد المسند. هذا المرشح هذا الخطير. نشوف المركز الخامس، مرحبا بمشقي، مرحبا بهذا الشعار، مرحبا بالشعار
الخيارين، ومرحبا بشعار سعادة محمد بن زايد الخيارين وأنجاله الكرام. مرحبا بهذا الشعار العملاق، أحد الشعارات المهمة في هذا العالم الساحر، شعار الخيارين مع مشقي. ديروا بالكم على مشقي، أضع ترشيحي مع مشقي اللي يحتل المركز الرابع، ينطلق مع شعار الخيارين. القيادة عند من؟ أحد الفطاحلة في هذا العالم الساحر، ألا وهو محمد بن ناصر بن شافي القحطاني، أحد خبراء التضمير. المركز الخامس، خلونا نشوف المركز الخامس من؟ المركز الخامس يصل بن قريع، يصل بن قريع على المركز الخامس. هملول، اسمه هملول واسم مالك هملول، سالم بن حمد بن علي بن جهمان، لكن الشعار شعار الامبراطور على المركز الخامس، على المركز الخامس. الله، احلوت المنافسة يا اخواني، زان اللقاء في هذا الموقع، زان اللقاء. المسند، ناصر بن عبد الله المسند، ناصر المسند على المركز الاول، مع المركز الاول مع راجس المسند على الصدارة والمقدمة مع هذا الشوط. الكاس لمن؟ الكاس يا اخواني لمن؟ كأس البطولة لمن؟ كأس وحيد في هذا العالم الساحر، كأس بطولة كأس آسيا. الله، من هو سعيد الحظ اليوم؟ شوفوا الشعارات، شعار المسند، شعار الزعبي، شعار الخيارين، شعار بن قريع. ويصل مرعب المضمرين، وصل في هذا الموقف، وصل مصيحان مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني. المرعب الآن 5 أسماء، 5 عمالقة، 5 فطاحلة في هذا العالم الساحر. شوفوا الأسماء يا أخواني، أسماء تقشعر منها الأبدان. الله يا هذا الشوط يا اخواني، شوط رئيسي، لكن الشهواني عبر، الشهواني على المركز الثاني. الخيارين وبن قريع من العمق مع هذا المميز. شوفوا موقع بن قريع على المركز الثاني، ينطلق الى المركز الاول، لكن الخيارين مع المركز الاول من الجانب الاخر غير مع مقدمة الشوط، مع مشقي الخيارين زايد بن محمد بن زايد الخيارين، وهنا يغير بن قريع مع هملول سالم بن حمد بن علي بن جهمان المري مع المركز الاول مع الصدارة. لكن المرعب، يا مرعب المضمرين، يا لهذا الاسم التاريخي، اسم معروف على مستوى دول مجلس التعاون الخليجي. ناصر بن مسفر الشهواني، أين أنت يا ناصر؟ اليوم يوم إثبات الوجود، يوم التاريخ يا الشهواني، يوم التاريخ. كأس الكؤوس اليوم. الله، الكاس لمن؟ الكيلومتر الأخير. الله، دخن الشوط يا اخواني، ولع الشوط. الخيارين، الامبراطور الشهواني، المسند. ماذا تنتظرون؟ ماذا تنتظر يا بن شافي؟ ماذا تنتظر؟ الكاس، بانت ملامح الكاس يا اخواني، بانت الملامح للكاس. الشهواني، ناصر بن مسفر الشهواني مرعب المضمرين، والخيارين قادم. الخيارين شعار سعادة محمد بن زايد الخيارين، لكن المرعب يعود الى الامجاد، يبقى في الامجاد دائما ناصر بن مسفر الشهواني. ولكن مشقي الخيارين، الخيارين. يلا يا محمد يا بن ناصر، يلا يا محمد. الكاس، كاس البطولة. الشهواني
مرعب المضمرين ناصر بن مسفر الشهواني. نار على علم هذا البطل، هذا البطل يعود للتاريخ مجددا، يحقق الكاس مع مصيحان مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني الهاجري. تهانينا والناموس لمرعب المضمرين ناصر بن مسفر الشهواني قائد هذه الكتيبة المميزة مع هذا الفوز وكأس بطولة آسيا لسن الثنايا القعدان يحققه ناصر بن مسفر الشهواني. تهانينا والناموس. المركز الثاني مشكي لزايد بن محمد بن زايد الخيارين، ما قصر، وصل وحقق المركز الثاني مع هذا الشوط المليء بالأسماء العملاقة. المركز الثالث هملول لسالم بن حمد بن علي المري. المركز الرابع شاهين لحمد بن سالم بن ناصر بن حفيظ المري. المركز الخامس الباز لحمد بن مبارك بن محمد بن مبارك بن نايفة الهاجري. متابعينا مشاهدينا الكرام، صراع الكبار، ولكن يبقى ناصر بن مسفر الشهواني مرعب المضمرين نار على علم يحقق هذا الكأس، كأس بطولة كأس آسيا في هذا الشوط الخاص بالقعدان. التوقيت الزمني 12 دقيقة 33 ثانية 9 أجزاء من الثانية. تهنئة خاصة على الهواء مباشرة نزفها إلى أم العظام وناموس مميز في هذا الصباح مع شعار المرعب ناصر بن مسفر الشهواني. تهانينا والناموس. المركز الثاني هذا هو شعار سعادة محمد بن زايد الخيارين، الشعار المميز في عالم سباقات الهجن. 12 دقيقة 34 ثانية 4 أجزاء من الثانية. هذا هو اللي بالمركز الثاني مشكي لزايد بن محمد بن زايد الخيارين. تهانينا أيضا لمحمد بن ناصر القحطاني مضمر مشكي. تهانينا والناموس. المركز الثالث 12 دقيقة 36 ثانية 8 أجزاء من الثانية. طبعا شعار الامبراطور، وهنا هملول لسالم بن حمد بن علي المري. تهانينا والناموس للجميع في هذا الصباح. الأشواط الرئيسية انتهت بما حملت من قوة وإثارة، نتمنى إن شاء الله التوفيق للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا مشاهدينا الأعزاء، سعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير. أحييكم وأرحب بكم أجمل وأطيب تحية، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته من هنا من على أرضية هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. إذا متابعينا الأعزاء، ينطلق شوطنا الثالث للإبكار الثنايا، ومن مسافة 8 كيلومترات. جائزة هذا الشوط نيسان باترول ستيشن مقدمة من سالم بن جابر بن فاران المري. إذا متابعينا الأعزاء، انطلقت الأسماء واندفعت الشعارات. أتقدم مباشرة مع المركز الأول الزبارة، مع المركز الأول هجن التحدي على أول الأسماء من يقدمون لنا الزبارة على المركز الأول. ثاني الأسماء الماسة مع المركز الثاني سالم بن عنزام بن خاتم النعيمي من يقدم لنا الماسة على ثاني التحديات. المركز الثالث تصل في هذه اللحظات على ثالث الأسماء وتتقدم العبور حمود بن صبيح من محمد الوهيبي من يقدم لنا العبور حمود على ثالث الأسماء على ثالث التحديات. المركز الرابع تصل في هذه الأثناء تتقدم مع المركز الرابع الصمود هزاع بن عجلان بن مبارك الهاجري من يقدم لنا الصمود على رابع الأسماء. المركز الخامس راوية
راوية مع المركز الخامس. من تروي لنا قصة هذا الشوط مع خامس التحديات بشعار حمد بن سهيل بن عبد الهادي بن حفار المري، من يقدم لنا راوية على خامس التحديات. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الأعزاء للخمسة المراكز المتقدمة. ولكن أعود مع المركز الأول، أعود مع الريادة، أعود مع الصدارة. الله يا الزبارة، هجن التحدي على أول الأسماء، على أول التحديات. من يقدمون لنا الزبارة على المركز الأول، ولكن الماسة مع المركز الثاني سالم بن عنزان بن خاتم النعيمي. من يتقدم مع المركز الثاني، من يتواصل مع الماسة على ثاني تحديات المركز الثالث. أبناء السلطنة يتقدمون مع المركز الثالث. يتقدم محمود بن صبيح الوهيبي على ثالث الأسماء، يقدم لنا العبور مع المركز الثالث. تبي تعبر بالناموس إلى أبناء السلطنة على ثالث الأسماء. المركز الرابع الصمود على رابع الأسماء هزاع بن عجلان بن مبارك الهاجري. من يتقدم مع المركز الرابع، من يصمد مع الصمود على رابع التحديات. ولكن راوية مع المركز الخامس، راوية بشعار حمد بن سهيل بن عبد الهادي بن حفار المري. من يقدم لنا راوية على خامس الأسماء، من تتقدم وتتدخل على رابع التحديات. ولكن متابعينا الأعزاء، أعود مع المركز الأول، أعود مع الريادة. الماسة غيرت مع المركز الأول بشعار سالم. من يقدم لنا الماسة سالم بن عنزان بن خاتم آل عنزان النعيمي. من يتقدم مع الماسة على المركز الأول في مركز الريادة، في مركز الصدارة. المركز الثاني الزبارة مع المركز الثاني. الزبارة يا البرنس، الزبارة يا ابن عقيل على ثاني التحديات. من يتقدمون بشعار هجر التحدي، لابد من التحدي. المركز الثالث تتقدم على ثالث الأسماء. الله يا راوية على ثالث التحديات حمد بن سهيل بن عبد الهادي بن حفار المري. من يقدم لنا راوية على ثالث المراكز. المركز الرابع يتقدمون أبناء السلطنة، يتقدم يتواصل حمود بن صبيح الوهيبي على رابع الأسماء، على رابع التحديات. المركز الخامس، خامس المراكز، المركز الخامس تتقدم على خامس الأسماء، تتواصل في هذه اللحظات على المركز الخامس، تصل في هذه اللحظات المركز الخامس، تصل غرام محمد بن جار الله بن سالمين. من يقدم لنا غرام على خامس الأسماء، من يتقدم بن سالمين على خامس التحديات. من يقدم لنا غرام يا بن سالمين، غرام على خامس التحديات. ولكن متابعينا الأعزاء، أعود مع المركز الأول، أعود مع البداية، أعود مع الصدارة. الماسة وسالم لا زال متحكما مع الماسة على المركز الأول. سالم بن عنزان بن خاتم آل عنزان النعيمي. من يقدم لنا الماسة، من يتواصل مع الماسة على المركز الأول في مركز الريادة. الله يا الماسة. المركز الثاني تأتي مع المركز الثاني، تتقدم العبور حمود بن صبيح بن محمد الوهيبي. من يتقدم حمود بن صبيح الوهيبي على ثاني الأسماء. من يقدم لنا العبور على ثاني التحديات. المركز الثالث تصل في هذه اللحظات الزبارة مع المركز الثالث، هجر التحدي على ثالث الأسماء. المركز الرابع تصل وتتقدم
راوية مع المركز الرابع حمد بن سهيل بن عبد الهادي بن حفار المري. خامس التحديات، خامس الأسماء غرام وشعار بن سالمين، شعار بن سالمين، شعار الطاير يتقدم مع المركز الخامس. يقدم لنا غرام بن سالمين على خامس الأسماء محمد بن حمد بن جار الله بن سالمين يتقدم ويتواصل مع غرام. ولكن متابعينا الأعزاء، ها هي الخمسة المراكز المتقدمة، ها هي الخمسة الشعارات المتقدمة. ولكن أعود مع شعار الوهيبي، أعود مع أبناء السلطنة، مع العبور مع المركز الأول. العبور يا الوهيبي. حمود من يتقدم مع العبور، من يتقدم مع العبور حمود بن صبيح الوهيبي من يتواصل مع العبور على المركز الأول. ولكن القادمة تتقدم الماسة، يتقدم سالم بن عنزان بن خاتم النعيمي على ثاني التحديات. المركز الثالث تأتي على ثالث الأسماء الزبارة هجر التحدي على ثالث التحديات. المركز الرابع راوية مع المركز الرابع، راوية يا بن حفار، راوية يا بن حفار. يتقدم حمد بن سهيل بن عبد الهادي بن حفار المري يتواصل مع راوية على رابع الأسماء غرام بن سالمين، غرام بن سالمين على المركز الخامس. محمد بن حمد بن جار الله بن سالمين المري من يتقدم مع غرام على المركز الخامس، من يتواصل مع غرام على خامس التحديات. ولكن وهاجة يا البروفيسور على خامس التحديات. يتقدم ناصر بن عبد الله بن احمد المسند، يتقدم البروفيسور محمود الوهيبي على سادس التحديات. ولكن اعود مع العبور، اعود مع شعار حمود، اعود مع شعار يا ابناء السلطنة مع المركز الاول. العبور مع المركز الأول. يتقدم حمود بن صبيح الوهيبي على المركز الأول. ولكن الماسة يا سالم بن عنزان بن خاتم النعيمي من يتقدم مع الماسة على المركز الثاني. غيرت مع المركز الأول. المركز الثالث راوية مع المركز الثالث. راوية بن حفار حمد بن سهيل بن عبد الهادي بن حفار المري من يقدم لنا راوية. المركز الرابع تصل وتتقدم غرام، يتقدم بن سالمين، يتقدم محمد بن حمد بن جار الله بن سالمين المري يقدم لنا غرام مع المركز الرابع مع رابع الأسماء. المركز الخامس تتقدم في خامس الأسماء وهاجة مع المركز الخامس. ناصر بن عبد الله بن احمد بن عبد الله المسند يتقدم مع المركز الخامس. يقدم لنا وهاجة حمود بن محمد الوهيبي على خامس الاسماء. ولكن اعود مع العبور، ابناء السلطنة حمود بن صبيح الوهيبي. ولكن الماسة غيرت مع المركز الاول. سالم بن عنزان بن خاتم النعيمي النيسان باترول بالانتظار. الله يا الماسة سالم بن عنزان بن خاتم النعيمي. ولكن العبور حمود بن صبيح الوهيبي مع المركز الثاني. الله يا العبور غيرت مع المركز الاول. راوية بن حفار مع المركز الثالث. ولكن راقبوا تابعوا هذا النجاح الهام. تتقدم نجاح، يتقدم السندباد صالح بن حمد القمرة على ثالث الاسماء. يتقدم بنجاح يا القمرة نجاح على ثالث الاسماء. ولكن بن سالمين يتقدم بغرام، يتواصل بغرام. ولكن اعود مع بن صبيح. الله يا الوهيبي. العبور الماسة نجاح غرام راوية يا بن
بن حفار، ولكن العبور أبناء السلطنة، أبناء السلطنة. حمود الوهيبي يتقدم مع المركز الأول، يتقدم بالعبور، يعبر بالسلامات إلى أبناء السلطنة، ولكن نجاح بن قمرة، نجاح السندباد، نجاح السندباد وراوية بن حفار وغرام بن سالمين. ولكن أعود مع التحدي الأخير، أعود مع أبناء السلطنة، أعود مع الوهيبي، العبور راوية بن حفار، لابد أن يثبت الوجود، بن حفار لابد أن يثبت الوجود في هذا الشوط. الله يا راوية ما شاء الله تبارك الرحمن. تهانينا والناموس لمالك راوية حمد بن سهيل بن عبد الهادي بن حفار المري. تهانينا والناموس لمالك راوية. وفي رصيدها سيارة وتضيف السيارة الثانية النيسان باترول المقدم من سالم بن جابر بن فاران المري. تهانينا والناموس المركز الثاني. وصلت العبور حمود بن صبيح الوهيبي المركز الثالث. وصلت نجاح صالح بن حمد القمرة المركز الرابع. غرام محمد بن جلال الله، محمد بن حمد بن جلال الله بن سالمين المركز الخامس. وصلت وهاجة ناصر بن عبد الله بن احمد المسند. تهانينا والناموس متابعينا الاعزاء لمالك راوية حمد بن سهيل بن عبد الهادي بن حفار المري. 12 دقيقة 33 ثانية 7 أجزاء من الثاني. تهانينا والناموس المركز الثاني. وصلت في ثاني الاسماء العبور حمود بن صبيح بن محمد الوهيبي 12 دقيقة 35 ثانية 32 جزء من الثانية. تهانينا والناموس المركز الثالث. وصلت نجاح صالح بن حمد القمرة 12 دقيقة 38 ثانية 8 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وبه نستعين ومنه دوما نطلب التوفيق والسداد والنجاح. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة. نرحب بكم في انطلاقات هذا اليوم الخاصة بسن الكبار، بسن الثنايا ضمن هذا المهرجان، مهرجان بطولة كأس آسيا. على بركة الله مشاهدينا الكرام ينطلق رابعي أشواطنا في هذا الصباح، شوط خاص بالقعدان الثنايا وسيارة هناك تويوتا لاند كروزر بيك اب في الانتظار مقدمة من سعادة محمد بن زايد الخيارين. على بركة الله مشاهدينا الكرام نبدأ مع هذه الأسماء، نسير مباشرة مع الصدارة. معالج هنا ينطلق في أول المراكز لإبراهيم بن زيد بن راشد آل بحيح المري من ينطلق في الصدارة والبداية، بينما أتابع ثاني الأسماء. وصل دابان حمد بن بريط بن سعد الهاجري من يتقدم في هذه اللحظات مع دابان مع ثاني المراكز، بينما أتابع القادم والتقدم من شاهين عجياب صالح بن بريك بن عجيان المجدور هنا يتقدم مع ثالث المراكز، بينما رابع الأسماء في هذه اللحظات أتابع أيضا مطرق يصل مع رابع المراكز بشعار خليفة بن حمد بن خليفة عطية القادم في هذه اللحظات مع رابع المراكز. وخامس الأسماء مشاهدينا الكرام يصل الذيب حمد بن عنزان بن محمد بن عنزان النعيمي، هنا يصل الذيب وانطلاق مع خامس المراكز. هكذا النداء مشاهدينا الكرام لمراكزنا الخمس الأولى المنطلقة في هذا الشوط. ولكن أعود مع معالج هنا على البداية والصدارة. إبراهيم بن زيد بن راشد ينطلق مع البداية والصدارة في هذه اللحظات.
هنا شعار بنديلة يتقدم في هذا الانطلاق في هذا التحدي مع معالج، بينما أتابع القادم دابان يصل مع ثاني المراكز حمد بن مريط بن سعد الهاجري متقدما في هذه اللحظات. ينطلق دابان بأدائه الممتاز وشعاره المميز هنا مع ثاني المراكز، بينما أتابع ثالث الأسماء وصل شاهين عجياب صالح بن بريك بن عجيان المجدور يتقدم مع ثالث المراكز، وهذا التواجد المميز والممتاز. بينما أتابع هناك الأسماء، هناك التحديات من خلال هذه المسيرة، مسيرة 8 كيلو مترات مشاهدين الكرام، منافسات الكبار في يوم الختام. أتابع أيضا التقدم، أتابع الوصول. وصل مطرق خليفة بن حمد بن خليفة العطية يقدم مع رابع المراكز، بينما أتابع القادم من الجانب الآخر. هناك الاسم القادم في هذه اللحظات والأسماء المتقدمة مشاهدين الكرام. الله الله، هنا أتابع الشعارات القادمة في منافسات الكبار، في تحديات العمالقة. الله القادم أتابع هنا، أتابع الأسماء والتقدم في هذه اللحظات مع خامس المراكز. أتابع مشاهدينا الكرام الذيب حمد بن عنزان بن محمد بن عنزان النعيمي مع خامس المراكز، مع تقدم الذيب في هذا الاندفاع، في هذا الانطلاق. ولكن أسماء شعارات قادمة تابعها هناك من خلال هذه اللحظات. ولكن أعود هناك مع البداية، مع الصدارة. معالج هناك ينطلق على أول المراكز إبراهيم بن زيد بن راشد بن ديلة يتقدم، يقود هذه الأسماء، ينطلق في البداية والصدارة. بينما أتابع ثاني الأسماء. هنا وصول من دابان حمد بن مريط بن سعد الهاجري يتقدم مع ثاني المراكز وثالث الأسماء. أتابع القادم وصول من شاهين عجيان بن صالح بن بريك بن عجيان المجدور. ولكن أتابع اللحظات، الأسماء القادمة هنا الذيب حمد بن عنزان بن محمد بن عنزان النعيمي والقادم في هذه اللحظات. أتابع شعار الصحاق، وصل أيضا في هذه اللحظات، ينطلق مع شكلان يتواجد في هذه اللحظات. متعب بن محمد بن علي الصحاق بدأ بالاقتراب، بدأت الأسماء بالانضمام مشاهدينا الكرام. ولكن أعود مع دابان، من يغير على الصدارة، من ينطلق بالبداية. حمد بن مريط بن سعد الهاجري يتقدم مع دابان على البداية والصدارة. بينما أتابع معالج هنا يصل مع ثاني المراكز، يتقدم بشعار إبراهيم بن زيد بن راشد بن ديلة مع ثاني الأسماء. بينما أتابع شاهين عجيان بن صالح بن بريك بن عجيان المجدور يتقدم مع شاهين مع ثالث المراكز. ولكن الأسماء بدأت بالاقتراب. أتابع الذيب هنا يتقدم بشعار النعيمي حمد بن عنزان بن محمد بن عنزان النعيمي، بدأ بالاقتراب في هذه اللحظات. والصحاق أيضا يشكل الخطر مع شكلان القادم مع خامس المراكز. متعب بن محمد بن علي الصحاق يتقدم مع شكلان. الله يا الأسماء. أتابع الأسماء، أتابع الشعارات واللحظات المميزة تحمل لنا تحديات الثنايا. الله هي البداية مع دابان مشاهدين الكرام.
ينطلق دابان على البداية والصدارة. حمد بن مريط بن سعد الهاجري يتقدم مع هذه اللحظات وانطلاقة دابان، ولكن الصحاق شكلان قادم في هذه اللحظات، شكلان لمتعب بن محمد بن علي الصحاق القادم مع ثاني المراكز. وهنا معالج مع ثالث المراكز ابراهيم بن زيد بن راشد بن ديلة يتقدم، بينما أتابع شعار النعيمي يتقدم في هذه اللحظات مع الذيب حمد بن عنزان بن محمد بن عنزان النعيمي يتقدم مع رابع المراكز. وهناك من الجانب الآخر شاهين عجيان بن صالح بن بريك بن عجيان المجدور، ولكن أتابع الأسماء وصول في هذه اللحظات. وصل الدولي زايد بن سعد اللجمع الخيارين يتقدم في هذه اللحظات الدولي. وصلت الأسماء، وصلت إلى الشعارات. مشاهدين الكرام الكل قادم في هذه اللحظات، ولكن أعود مع شكلان. الله يا الصحاق يتقدم مع شكلان، ينطلق شكلان على البداية والصدارة. متعب بن محمد بن علي الصحاق مع البداية والصدارة، ودابان أيضا يراقب الموقف من خلال هذه اللحظات. ينطلق مع ثاني المراكز حمد بن مريط بن سعد الهاجري يقدم شعاره مع انطلاقة دابان ووصول من الذيب حمد بن عنزان بن محمد بن عنزان النعيمي مع ثالث المراكز. وصل شاهين سالم بن محمد بن حران الفهيدي يتقدم في هذه اللحظات. ينطلق مع رابع المراكز والدولي زايد بن سعد الخيارين. الله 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 يا الاسماء، الله يا الشعارات. ولكن اعود الى الصداره، اعود مع شكلان. ينطلق على البدايه متعب بن محمد بن علي بن متعب الصحاق، ينطلق بالبدايه والصداره. بدانا بالاقتراب. الله يا الصحاق يشكل الخطر مع شكلان مع الصداره. مشاهدينا الكرام الصحاق هنا يغادر، ينطلق بالبدايه بناموس هذا الشوط، ولكن دابان حمد بن مريط بن سعد الهاجري. وصول من شاهين سالم بن محمد بن حران الفهيدي يتقدم مع ثالث المراكز. وهنا أتابع ذيب حمد بن عنزان بن محمد بن عنزان النعيمي الأسماء القادمة. وأتابع هنا الدولي زايد بن سعيد اللجمع الخيارين يتقدم في هذه اللحظات. وصول من البحر خليفة بن عبد الله بن علي العطية، ولكن الله شوف القادم. وصل رداد مبارك بن محمد بن زايد الخيارين القادم في هذه اللحظات يشكل الخطر. وصل رداد هو شكلان الصحاق يغادر مع الناموس مع الانتصار. الله شكلان على الصدارة، ورداد قادم وشكلان مع الحزام الأخضر. مشاهدينا الكرام متعب بن محمد بن علي بن متعب الصحاق، ولكن الخطر القادم من رداد. وصل رداد. الله غير رداد مبارك بن محمد بن زايد الخيارين ينطلق مع رداد ليذهب بناموس هذا الشوط. مشاهدينا الكرام رداد على الصدارة يغادر الجميع. ينطلق مشاهدينا الكرام رداد بناموس هذا الشوط بشعار مبارك بن محمد بن زايد الخيارين يظفر بناموس هذا الشوط. مشاهدينا الكرام هنا مع اللحظات الأخيرة مع خط النهاية تهانينا والناموس لمبارك بن محمد بن زايد الخيارين على فوز رداد. بينما وصل بثاني المراكز وصل شكلان لمتعب بن محمد بن علي الصعاد مع ثاني المراكز. بينما وصل في ثالث المراكز وصل البحر لخليفة بن عبد الله بن علي بن عبد الله العطية رابع المراكز.
وصل شاهين لسالم بن محمد بن حران الفهيدي. وخامس المراكز كان الوصول من دابان حمد بن مريط بن سعد الهاجري. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام، وكان التحدي حتى اللحظات الأخيرة، واستطاع رداد أن يظفر بناموس هذا الشوط. تهانينا والناموس لمالك رداد مبارك بن محمد بن زايد المطوع الخيارين على هذا الفوز. والثاني أيضا لمن تابع رداد محمد بن ناصر بن شافي القحطاني. هنا لحظات الوصول والتوقيت الزمني 12 دقيقة 40 ثانية 8 من الأجزاء من الثاني. تهانينا والناموس لمبارك بن محمد بن زايد المطوع الخيارين على هذا الفوز والانتصار. بينما وصل الشكلان في ثاني المراكز ب 12 دقيقة 42 ثانية 8 من الأجزاء من الثانية. نهني مالكي شكلان متعب بن محمد بن علي بن متعب الصعاق ثالث المراكز. كان الوصول من البحر ب 12 دقيقة 43 ثانية 7 من الأجزاء من الثانية. نهني خليفة بن عبد الله بن علي العطية. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أجدد لكم التحية مرة أخرى. أرحب بكم أجمل ترحيب ضمن فعاليات مهرجان بطولة كأس آسيا بثالث أيام هذا المهرجان المتواصلة، مع التحدي والمنافسة، مع انطلاقة شوطنا الخامس لفئة الثنايا بكار ينطلق من مسافة 8 كيلومترات. نتابع التحدي والمنافسة والانطلاق مع هذه الأعداد التي تشارك باحثة عن الناموس وعن الانتصار. هناك سيارة مقدمة من سعادة محمد بن زايد الخيارين، له جزيل الشكر والامتنان على هذه المساهمة المميزة في نجاح هذا المهرجان المميز. نتابع التحدي، نتابع المنافسة في مهرجان بطولة كأس آسيا، نتابع الشعارات اللامعة والمتميزة التي دائما تتواجد في هذا العالم الساحر. نتابع تحديات المقدمة وصدارة الشوط. أول الأسماء تتواجد متعبة بشعار خليفة بن حمد بن خليفة العطية، يتواجد مشاركا في هذا الاندفاع منطلقا في هذا التحدي. بينما المركز الثاني وصلت العقبة لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، يتواجد شعار الأنيق، يتقدم مشاركا في هذه المنافسة بتواجد العقبة على المركز الثاني. بينما المركز الثالث وتابع عدالة القادمة في هذا الانطلاق والمتواجدة في هذه المنافسة بشعار عبد الله بن حمد بن سعيد بن ملهية المري، يشارك مع عدالة التي تنطلق في عمق المنافسة والتحدي. نتابع المركز الرابع القادم والمشارك في هذه المنافسة، يتواجد شعار سعود بن صالح بن سالم بن زمات المري، وينطلق مع تواجد الدوحة التي مشاركة في هذا المنافسة المميزة. بينما المركز الخامس وصل الظن لعبد العزيز بن إبراهيم بن راشد بن محسن البحيح، يتواجد بانطلاقة ظن على المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا مستمعين الأفاضل الخمس المراكز الأولى التي تشارك وتنطلق في دائرة النداء والإذاعة. بأول نداء تمتع على مسامعكم مشاهدينا مستمعين الأفاضل في هذا الانطلاق، في هذا التحدي، في هذا التميز والإبداع، في هذا العالم الساحر، في هذه التحديات الجميلة على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية. نتابع هذه المنافسة، نتابع هذا التحدي الجميل من بين شعارات العمالقة والكبار الذي دائما يتواجد في هذه المحافل الرئيسية. ولكن نعود مع مجريات هذا الشوط. شعار الجريان يتقدم، ينطلق مع أحد الأسماء الكبيرة الذي يمتلكها خليفة بن حمد بن خليفة العطية. متعبة تنطلق مع البداية بمتابعة المغامر السعيد بن بطي الزعبي من قدم لنا منيفة في يوم الأمس وحصلت على كأس بطولة آسيا في سن الإجداع بكار. يتقدم مشاركا المغامر، يتقدم نجما ساطعا كعادته دائما، يقدم لنا الأسماء
الكبيرة يقدم لنا هذه الإنجازات المميزة في هذا الشعار الكبير والعملاق، شعار خليفة بن حمد بن خليفة العطية مع متعبة التي تنطلق في صدارة هذا الشوط محافظة على المركز الأول، بينما المركز الثاني وتابع ظن لعبد العزيز بن إبراهيم بن راشد بن محسن البحيح يتواجد مشاركا في هذا التحدي قادما من أجل المنافسة، يحتل المركز الثاني مع ظن التي تنطلق في مسار هذا الشوط، بينما المركز الرابع أو المركز الثالث القادمة هنا الماسة راشد بن بخيت بن علي بن مقارح يتابع هذا الشعار، يتابع هذه المنافسة مع الماسة التي تشارك وتنطلق وتتسلل مباشرة إلى مقدمة هذا الشوط. هذه الماسة انطلقت مباشرة بشعار بن مقارح المتواجد دائما، الذي دائما يشارك في هذه المنافسات المميزة في هذا العالم الساحر. نتابع بقية مجريات هذا الشوط، نتابع شعار المركز الرابع. هنا تتقدم الدوحة بقيادة وبتحديات سعود بن صالح بن سالم أبا الزمات المري، يشارك في هذه المنافسة متقدما بعطاءات الدوحة التي تتواجد محتلة المركز الرابع في هذه اللحظات، بينما المركز الخامس أتابع شعار الأنيق ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يقدم لنا العقبة المنطلقة في هذا التحدي بمتابعة محمود بن محمد بن سالم الوهيبي البروفيسور الذي يتابع ويراقب العقبة مع المركز الخامس ويترقب الموقف مع اللحظات الأخيرة، كما قدم الكثير من الإنجازات غادم بموسم مليء بالإنجازات بالشعار الأنيق ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام مستمعينا الأفاضل، انتصفت المسافة 4 كيلومترات راحت ومتبقية 4 كيلومترات مثلها على نهاية هذا الشوط، على نهاية هذا المسار المميز. هناك سيارة مقدمة من سعادة محمد بن زايد الخيارين تنتظر عند خط النهاية، تترقب هذه المنافسة، تراقب هذه الشعارات الكبيرة التي تشارك في هذا المهرجان المميز، مهرجان بطولة كأس آسيا. نتابع المنافسة ونتابع التحدي مع هذا التراث الجميل، مع هذه الرياضة العريقة، رياضة الآباء والأجداد، رياضة سباقات الهجن العربية الأصيلة. نتابع مجريات الشوط، نتابع المقدمة، 3 مراكز هنا تنطلق مع المقدمة، تتواجد في موقع واحد، تتصارع من أجل الناموس ومن أجل انتصار بقيادة الماسة التي تسيطر على زمام الأمور بشعار مطوع راشد بن بخيت بن علي بن مقارح المري. يتابع هذا التحدي، يتابع هذه المنافسة المميزة في هذا الشعار الذي له صولات وجولات في جميع ميادين دول مجلس التعاون الخليجي. يتقدم مع الماسة في هذا التحدي، يحتل المركز الأول، بينما المركز الثاني متعبة غادمة مشاركة في هذا التحدي، غادمة بإنجازاتها، غادمة بصولاتها وبصولات هذا الشعار المميز، شعار خليفة بن حمد بن خليفة العطية مع المغامر سعيد بن بطي الزعبي الذي قدم لنا الكثير من الأسماء المميزة، الذي استطاع أن ينتزع الكثير من الرموز والكثير من الإنجازات في هذا العالم الساحر، في هذا العالم المميز، في هذه الرياضة المميزة. نتابع متعبة على المركز الثاني، ولكن ظن أيضا قادمة مشاركة في هذا التحدي، بدأت تتسلل بدورها إلى المركز الثاني وعينها على صدارة الشوط بقيادة عبد العزيز بن إبراهيم بن راشد بن محسن آل بحيح المري. يتقدم مشاركا مع ظن، والظن بها كبير في منافسات هذا الشوط المميز. ظن والماسة ومتعبة 3 مراكز تتواجد في موقع واحد، تتصارع من أجل ناموس ومن أجل الانتصار المميز. شعار البحيح وبن مقارح وشعار الجريان في مقدمة هذا الشوط، بينما المراكز المتبقية نتابع شعار هجن التحدي
غادم لكي يلحق في ركب المقدمة، غادم من أجل المنافسة، غادم من أجل أن ينتزع النواميس والانتصارات، غادم مع كيان. في هذا الكيان المميز ينطلق شعار هجن التحدي، الغادم من أجل المنافسة، الغادم من أجل التحدي. بينما هنا الدوحة على المركز الخامس تتواجد بشعار سعود بن صالح بن سالم أبا الزمات المري يشارك في موقع التحدي والمنافسة، يحتل المركز الخامس مع الدوحة التي ما زالت تتواجد في موقع التحدي والمنافسة. هذه نتيجة مشاهدينا مستمعين الأفاضل للخمس المراكز الأولى، للخمس نجوم المتواجدة والمسيطرة على موقع التحدي والمنافسة في هذا المسار المميز. نتابع شعارات العمالقة والكبار المتواجدة في هذا المسار. نعود مع البداية، نعود مع الصدارة، نعود مع التحدي. هناك سيارة مقدمة من سعادة محمد بن زايد الخيارين تترقب هذه المنافسة، تترقب عند خط النهاية. بينما هناك القيادة والريادة باندفاعة ظن، بتواجد متعبة، بانطلاقة الماسة، بتواجد كيان وبتواجد القسوة. ولكن نعود مع التحدي ومع الصدارة. هناك ظن حاملة الرقم واحد وتتواجد في مقدمة هذا الشوط بتقدم عبد العزيز بن ابراهيم بن راشد بن محسنان بحيح، منطلق مع القيادة، متواجد في الريادة بانطلاقة ظن الذي ظنوا بها كبير بانتزاع سيارة هذا الشوط. بينما هنا الماسة على المركز الثاني يتقدم راشد بن بخيت بن علي بن مقارح المري، متعب على المركز الثالث بشعار الجريان مع الكيلومتر الأخير، الكيلومتر الخطير. تحركت متعبة بشعار خليفة بن حمد بن خليفة العطية، ولكن شعار قادم، شعار ينطلق في هذا التحدي، في هذا المسار، في هذا الاندفاع المميز، في هذه المنافسة المشرفة. نتابع شعار بدأ يتدخل في هذا التحدي، ينطلق شعار محمد بن علي بن حمد بن عبد الهادي بن جذنة مع مخيفة. مخيفة تتواجد في هذا التحدي، في هذا المسار، في هذا الانطلاق. بريك من طالب بن هليل في المتابعة والتضمير مع مخيفة التي وصلت بأول نداء مباشرة في موقع التحدي، حاملة هنا الصدارة والانطلاقة الأولى بشعار محمد بن علي بن حمد بن عبد الهادي بن جذنة. متعب على المركز الثاني خليفة بن حمد بن خليفة العطية، غادم من أجل التحدي. وهنا الغصوة غادم بشعار الشنجل محمد بن ناصر بن محمد الشنجل. ولكن نعود مع مخيفة واللحظات الأخيرة. بن جذنة يقترب من الناموس، يقترب من الانتصار. بن جذنة في هذا التحدي، ركز يا صالح في هذا التحدي، في هذا المسار المميز. الغصوة غادمة بشعار الشنجل، ولكن بن جذنة ينتزع الناموس ويحقق هذا الانتصار مع مخيفة. تهانينا لمحمد بن علي بن حمد بن عبد الهادي بن جذنة المري، تهانينا والمبروك على هذا الانتصار. وتهانينا لبريك بن طارق بن هليل من تابع مخيفة محققة ناموس هذا الشوط. المركز الثاني الغصوة لمحمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل. المركز الثالث متعبة لخليفة بن حمد بن خليفة العطية. المركز الرابع كيان لهجن التحدي. المركز الخامس ظن لعبد العزيز بن ابراهيم بن راشد بن محسنان بحيح. هكذا مشاهدينا مستمعين الافاضل تابعنا المنافسة والتحدي في معركة هذا الشوط. فكانت هنا مخيفة حاضرة مفاجأتنا مع اللحظات الأخيرة. 12 دقيقة 36 ثانية جزئين من الثانية. تهانينا مسلم محمد بن علي بن حمد بن عبد الهادي بن جذنة المري على فوز مخيفة في المركز الأول. المركز الثاني جاءت الغصوة بتوقيت زمني وغدرة 12 دقيقة 37 ثانية 5 أجزاء من الثانية. تهانينا مسلم محمد بن ناصر الشنجل على فوز الغصوة في المركز الثاني. المركز الثالث متعبة 12 دقيقة 38 ثانية 6 أجزاء من الثانية. تهانينا مسلم خليفة بن حمد بن خليفة العطية على فوز متعبة في المركز الثالث. تهاني وناموس لجميع الفائزين. بسم
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه دائما وأبدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. انطلق حفلنا الكريم الشوط السادس بتعداد أشواط ومنافسات هذه الفترة الصباحية المخصصة لسن الثنايا، ومسافة 8 كيلومترات هي المسافة المرافقة لنا بهذه القصة والرواية التي تحكيها لنا هذه الأصايل التي ترقص حبا وطربا على أرضية ميدان التحدي. شعارات يا أبناء القبائل، شعارات يا أبناء دول مجلس التعاون المشاركة والحاضرة في عملية البحث عن كسب ناموس صباحي ونقطة ثمينة في هذا المهرجان الغالي، مهرجان بطولة كأس آسيا. لنبدأ مع مسيرة هذا الشوط، ونذكر بأن جائزة هذا الشوط تويوتا لاند كلوزر بيكاب مقدمة من سعادة محمد بن زايد الخيارين، فله جزيل الشكر على هذه التبرعة وعلى أيضا دعم رياضة الآباء والأجداد. لنبدأ مع مسيرة أول المراكز، لنتابع معكم المقدمة فندم عبد الله بن جابر بن حمد الحنزاب، مقدما فندم على البداية وعلى المركز الأول في شوطنا السادس المليء بالحماس المليء بالإثارة. المركز الثاني نتابع معكم تقدم هملول خليفة بن علي بن حمد العطية، يحضر شعار على ظهر هملول المنطلق والمتواجد على المركز الثاني. المركز الثالث يتقدم مشهور الحاضر والباحث عن الشهرة، الحاضر والمنطلق بتواجد شعار بن حنظل صالح بن حنظل الطلاف الفهيدي على المركز الثالث. المركز الرابع نتابع معكم على رابع المراكز غازي وتعود الملكية لمحمد بن جبر بن عبد الله المخضبة الهاجري بحضور شعار بن مخضبة مع انطلاقة الأسماء. يتابع المسيرة على المركز الرابع والمركز الخامس غدو مشاهدينا الكرام من شعار الصعاق على ظهر الحنيش حمد بن سالم بن حمد المري بانطلاقة المركز الخامس، ومع ختام النداء للأسماء الخمسة الأولى المتقدمة والمتواجدة مع مسيرة هذه الأسماء الحاضرة والمنطلقة والباحثة عن اختطاف نقطة ثمينة في هذه الانطلاقة. خلف النداء هنالك أسماء حاضرة في مسيرة هذا الشوط، ترقبوا قدومها، ترقبوا انطلاقاتها واندفاعاتها وعروضها التي ما زلنا نترقبها بانطلاقة وبداية هذا الشوط. نعود إلى البداية، نعود إلى المقدمة وإلى الصدارة وإلى أفندم على المركز الأول، يحضر بحضور شعاره وشعار الحنزاب عبد الله بن جابر بن حمد بن جابر الحنزاب المتواجد بشعاره على البداية وعلى المركز الأول. يقدم هذا الانطلاق والاندفاع الجميل المميز في مباعد عن بقية الأسماء الحاضرة بهذه الانطلاقة وبهذه المسيرة. المركز الثاني مشهور على المركز الثاني، اسم خطير خطورته وحضوره على المركز الثاني، دائما يبدع بالمرور وبالانطلاقات في المقدمة. يحضر ويحضر أيضا شعار ابن الطلاب صالح بن حنظل الطلاب الفهيدي على المركز الثاني بمتابعة من نجل سالم وكذلك عايض ومحمد من يتابعون ويرافقون هذا الشعار يمنون النفس باختطاف سيارة هذا الشوط. المركز الثالث نتابع معكم هملول خليفة بن علي بن حمد العطية على المركز الثالث، يقدم هذا العطاء الجميل من قبل تقديم هذا الشعار بالصورة الواضحة والمميزة ليستمتع المتابع والعاشق لهذا الشعار وأيضا جماهير هذا الشعار بحضور شعار العطية. المركز الرابع رابع الأسماء نتابع معكم حضور وتقدم غازي الغازي إلى النداء بانطلاقته مع كذلك شعار محمد بن جبر بن عبد الله المخضبة الهاجري في مهاجرة نحو الناموس ونحو التتويج. الصعاق يأتي على المركز الخامس ويحضر شعار الصعاق
مع انطلاقة خامس المراكز على ظهر الحنيش حمد بن سالم بن حمد المري مع المركز الخامس ومع خامس الأسماء وخامس التحديات. هذه الأسماء الخمسة الأولى الخماسية الماسية الحماسية من قبل هذه الشعارات. لم يتجدد أي جديد على الأسماء الخمسة الأولى، لكننا ما زلنا نترقب في ندائنا القادم أيضا القادم بتدخل الأسماء وتغيير المراكز وقدوم الشعارات لتحلو المنافسة مع تغيير المراكز للأسماء الحاضرة والمتواجدة. البداية والمركز الأول ومقدمة هذا الشوط هنالك المنطلق والمندفع. أفندم كلما عدت النداء أتابع أفندم على مركز متقدما محافظا على هذا المركز، محافظا على هذا الانطلاق وعلى هذا الاندفاع. أفندم لعبد الله بن جابر بن حمد بن جابر الحنزاب هو الأقرب حتى هذه اللحظات مع مسيرة على البداية، لكن شوفوا مشهور يتقدم إلى الطلوع والنهوض مع عتبة الشهرة وأيضا التتويج بقدوم شعار مشهور على المركز الثاني. يحمل الرقم 1 يبحث عن المركز الأول صالح بن حمزة طلاب الفهيدي من يمتلك المشهور ومن يقدم بانطلاقة المركز الثاني. إذا ثنائية على البداية، الاسمين الأول والثاني أفندم ومشهور وأفندم. بدأ الحوار الثنائي المبكر ما بين هذه النجمين الساطعة الحاضرة على البداية وعلى المركز الأول، وشعار بن الطلاب وشعار الحنزاب الحاضرة بانطلاقة البداية والمقدمة. المركز الثالث أتابع شعار العطية على المركز الثالث، هملول السلالة الهملولية الحاضرة بهذه الانطلاقات بهذه التحديات. هملول يتواجد على المركز الثاني بهذه اللحظات. خليفة بن علي بن حمد العطية من يمتلك هملول. المركز الثالث يتقدم شاهين أحمد بن محسن بن سليم بن بخيت الخوار، يأتي لأول ندى لينطلق على المركز الثالث. المركز الرابع مصدع طالب بن حمد بن عبد الله بن سعد بن شحيل، وصل ليصدع رؤوس المشاركين بانطلاقته وحضوره مع المركز الثالث بهذه اللحظات. رابعا نتابع معكم المتقدم شاهين أحمد بن محسن بن سليم بن الخوار. المركز الخامس وصول وتقدم من قبل حنيش حمد بن سالم بن حمد المري مع المركز الخامس ومع ختام النداء الثالث للأسماء الخمسة الأولى. أعود إلى البداية، تجددت الانطلاقات، تغيرت المواقع، تغيرت المراكز. مشهور بدأ بالعبور أولا بالمغادرة مع أول المراكز كما اعتدنا من مشهور الانطلاقات والاندفاعات والمباعدة دائما مع شعار بن الطلاب صالح بن حمزة الطلاب الفهيدي. يقدم لنا مشهور يبحث عن اختطاف نقطة هذا الشوط عن الناموس وعن السيارة ليتوج نفسه وشعاره ويطمن وأيضا يهني جماهيره بانطلاقات هذا الشعار، بعودة هذا الشعار إلى منصات التتويج بانطلاقة مشهور بهذه اللحظات. يدخل بوابة الشهرة بانطلاقة مع البداية ومع المركز الأول من يحمل الرقم 1 مشهور. المركز الثاني من يحمل الرقم 2. يا لحالات الصدف، يتقدم مصدع بدأ يبدع بانطلاقاته مع المركز الثاني طالب بن حمد بن عبد الله بن سعد بن شحيل. جماهيرك يا طالب يطالبونك بالناموس مع انطلاقة الشعار بن شحيل من يواصل الانطلاق مع المركز الثاني. المركز الثالث يتواجد شاهين أحمد بن محسن بن سليم بن بخيت الخوار على المركز الثالث. المركز الرابع يتقدم هملول خليفة بن علي بن حمد العطية. وخامسا قدوم شعار الخياري متعب بن زايد بن سعيد، أو هنالك متعب لزايد بن سعيد اللجبة الخياري للهاجري مع المركز الخامس. وشعار بن شاب القادم، شعار السناري واصل، شعار بن ذيبان كذلك قادم. يا الله
وهي الشعارات القادمة بهذه اللحظات. لكن البداية المركز الأول مع مشهور قدمنا يا أبو حمد مع انطلاقة مشهور ومع اندفاعة مشهور على البداية على المركز الأول بانطلاق ذاتي بعرض جميل. عصا تراك دوامنا مقدما هذه العروض، مقدما لنا هذا الأداء مع المركز الأول ومع افتتاحية مجريات الكيلومتر الأخير. مشهور يا مشهور الأقرب للتويوتا لاند كروزر بيكاب، الجائزة المقدمة من سعادة محمد بن زايد الخيارين مع انطلاقة هذا الشعار اللي يملأ العينين بسطوعه بظهوره بانطلاقاته مع مشهور والحزام الأخضر بانطلاقة مشهور. هناك صالح بن حنظل الطلاب الفهدي على المركز الأول من يمتلك مشهور بمتابعة سالم ومحمد وعايض. عايض يا عايض نبان قصيدا فاز مشهور بانطلاقته مع هذا الاندفاع خاطفا السيارة، خاطفا التويوتا لاند كروزر بيكاب بدون أي تعليمات بدون أي أوامر. عصا تراك دوامنا مثل قوس الربابة كما تتابعون كما تشاهدون بانطلاقة البداية. يحمل الرقم واحد، يظفر بالرقم واحد على المركز الأول على الصدارة على المقدمة. سلام يا مشهور، سلام يا مشهور. هذه العروض المميزة خلاص يا بن حنظل والله ما يحتاج العصا بانطلاقاته باندفاعاته. الثاني الوالد صالح بن حنظل الطلاب الفهيدي، والثانية لسالم وعايض ومحمد على هذا الفوز المستحق وعلى اختطاف مشهور للمركز الأول. يا عايض ما راح ايضا نعفيك من القصيده. الثاني والتبريكات. المركز الثاني مصدع طالب حمد بن عبد الله بن سعد بن شحيل. المركز الثالث كان الوصول من قبل متعب لزايد بن سعيد الأجبع الخيارين. المركز الرابع كان الوصول من قبل شهيل احمد بن محسن مسلم الخوار. خامسا كان التواجد مشاهدينا الكرام من قبل هملول خليفه بن علي بن حمد العطيه. مشاهدينا الكرام متابعينا الاعزاء، تابعنا مشهور من خطف سيارة هذا الشوط وتوج بهذه الانطلاقة، من دخل موسوعة الشهرة وبوابة المشاهير، من قدم العروض المميزة والانطلاقات المثيرة بتوقيت الزمن وقت 12 دقيقة 26 ثانية 5 الزمن الثانية. الثاني والتبريكات نزف لمالك مشهور صالح بن حنظل الطلاب الفهيدي، والثانية لأبناء سالم بن صالح وعايض ومحمد على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني كان الوصول مشاهدينا الكرام من قبل صدع توقيت الزمن 12 دقيقة 34 7 الزمن الثانية. الثاني التبريكات للطالب بن حمد بن عبد الله بن سعد بن شعيل على هذا الفوز المستحق. المركز الثالث كان الوصول من قبل ثالث المراكز متعب، وتوقيته الزمن ينتظر معكم لحظة وصول متعب إلى خط النهاية ولأن الفوز والناموس 12 دقيقة 44 ثانية بدون أي جزء من الثانية. الثاني التبريكات لزايد بن سعيد الأجبع الخياري الهاجري على هذا الفوز المستحق. شوطنا السابع انطلق بهذه اللحظات ويرافقكم الزميل مسعود بن سعيد الحريري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام. انطلق شوطنا السابع وهذه اللحظات نتابع الشوط السابع. وهذه الانطلاقة هنا نتابع في هذه اللحظات هذا الشوط السابع وجائزة هذا الشوط تويوتا لاند كروزر بيكاب مقدمة من سعادة السيد محمد بن زايد الخيارين. ايضا هذه الانطلاقه ونتابع واياكم في هذا الاداء والانطلاق مع سن الثنايا والمسافه 8 كيلومترات. نتابع هذه الاسماء المنطلقه والمندفعه، نتابع هناك المراكز الاولى والمقدمه هناك مع المركز الاول في هذه اللحظات. هناك اللي هي شديده لهجن السيليه على المركز الأول وعلى المقدمة في هذه اللحظات بانطلاقة هجن السيلية المملوكة لعبد الله بن سعيد أيضا العيد هنا في مقدمة هذا الشوط بانطلاقتها شديدة اللي على المركز الأول وعلى المقدمة، بينما النقلة على المركز الثاني في هذه اللحظات. نتابع المركز الثاني ومن تصنع عجائب تركي بن سعيد
باللجبع الخيارين على المركز الثاني هنا في هذه اللحظات وبقيادة زايد بن سعيد أيضا هنا في هذه اللحظات. بينما المركز الثالث من تصلنا اللي وصلت اللي هي أيضا الشاهينية عبد الهادي بن حمد بن علي بن حفار المري على المركز الثالث في هذه اللحظات. المركز الرابع والوصول هنا والانطلاق نتابع الهدارة لسعود بن سلطان بن مبارك السند المسيفري أيضا على المركز الرابع. المركز الخامس نتابع هنا شعار محللنا أيضا هنا فهد بن علي المهندي متواجد أيضا برفقة شعاع حمد بن علي بن عبد الله المهندي مع المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى. وركز يا أبو علي ركز هنا أيضا بانطلاقة شعاع اللي متواجدة على خامس المراكز ومنطلقة ومندفعة في هذا الشوط هنا في هذا الأداء والتميز. ولكن بنعود إلى المقدمة وإلى الصدارة وإلى الانطلاق المتميز هنا بهذا الشعار اللي سطر الحروف وأيضا وأدى أداء مميز من بداية هذا الموسم. ونتابع وإياكم في هذه اللحظات الانطلاق مع المقدمة وشديدة يا شديدة يا سلام يا شديدة تبين في وقت الشدة شديدة يا سلام. الله على انطلاقتها في المقدمة مندفعة منطلقة برفقة مولر أيضا من يرافقها هنا في هذه اللحظات بانطلاقة هذا الأداء والتميز والاندفاع بالمقدمة والمركز الأول كما عودتنا دائما وأبدا على الدفع التلقائي. هجن السيلية هنا نتابعها في هذه اللحظات بهذا الأداء والتحدي في المقدمة دائما وأبدا. هنا نتابع المقدمة يا سلام منفردة بالمقدمة منفردة بأيضا سيارة الكاميرا دافع تلقائي ما شاء الله على شديدة وانطلاقتها. بينما المركز الثاني تصنع عجايب تركي بن سعيد بن لجبع الخيارين. المركز الثالث بن حفار قادم أيضا مع الشاهينية عبد الهادي بن حمد بن علي بن حفار المري أيضا قادم بالشاهينية وبن حفار هنا متواجد في هذه اللحظات بانطلاقته القوية مع الشاهينية. المركز الرابع هناك أيضا بدأت تتسلل شعاع يا سلام الله يا شعاع الله على هذا الأداء. حمد بن علي بن عبد الله المهندي أيضا قادم في هذه اللحظات مع شعاع والمركز الرابع. بينما المركز الخامس الوصول والقدوم هناك أيضا مع انطلاقة الهدارة يا الهدارة سعود بن سلطان بن سند المسيفري أيضا قادم مع الهدارة اللي على خامس المراكز منطلقة ومندفعة في هذه اللحظات بانطلاقة الهدارة. ومع أيضا هنا بسلطان متواجد برفقتها وبأدائها وتميزها مع خامس المراكز. نتابع ونعود إلى اللي ما شاء الله يا شديدة الله يا شديدة منطلقة ومندفعة في هذا الأداء والتميز الصباحي بانطلاقتها هنا في مسافة 8 كيلومترات عينها على السويق وبانطلاقتها القوية ومندفعة. وأيضا انطلقت بشعار هجن السيلية وعبد الله بن سعيد العيدة. يا سلام بهذا الأداء والانطلاق. اللورد متواجد في هذا الشوط ومندفع دفع أيضا بشديدة في هذا الأداء وأيضا في مع شديدة اللي بالمركز الأول منطلقة هنا في هذه اللحظات. كما أيضا نتابعها اللي منفردة ما يقارب 150 متر إلى 200 متر نتابعها في هذا الأداء والتميز. الله يا شديدة شوفوا الفارق ما بين شديدة وما بين بقية المراكز. نتابعها منطلقة مندفعة ما شاء الله. وشكرا يا ابن خزينة شكرا يا مخرجنا أيضا على هذا أيضا التوضيح التام. نتابع وإياكم انطلاقة هذا الشوط واندفاعته وأيضا المركز الثاني وما حصل من التغيرات. نتابع المركز الثاني هنا الوصول من الشاهينية ومع عبد الهادي بن حمد بن علي بن حفار المري. يا سلام مع المركز الثاني شعاع المهندي قادمة اللي قادمة على المركز الثالث في هذه اللحظات منطلقة ومندفعة لحمد بن علي بن عبد الله المهندي قادم مع المركز الثالث. هنا نتابع في هذه اللحظات المركز الرابع من أيضا بدأت بأيضا اللي عجايب تركي بن سعيد بن لجبع الخيارين هنا في هذه اللحظات قادم مع
المركز الرابع، المركز الخامس. هنا ايضا الوصول من الهداره سعود بن سلطان بن سند المسيفري ايضا قادم مع المركز الخامس. نتابع هذه اللحظات ونتابع هذا الانطلاق مع اقبالنا على بوابه ال3 كيلومترات المتبقيه. هناك ايضا تدعى ايضا ببوابه العبور ما تبقى من التنافس الشيق والتنافس على سياره هذا الشوط المقدمه من سعاده محمد بن زايد الخيارين. يا سلام في هذه اللحظات نتابع في هذا الاداء والانطلاق مع شديده. يا سلام يا شديده، شديده يا شديده يا شديده اللي ايضا بدات بالدفع التلقائي، شديده اللي ايضا بادائها وتميزها وانطلاقتها. ما شاء الله ما شاء الله يا شديده، ما شاء الله على هذا الاداء، ما شاء الله على هذا الانطلاق والاندفاع بالمركز الاول بالمقدمه بالتحدي. في هذه اللحظات نتابعها ونتابع انطلاقتها. ومشكور يا مولر، مشكور على هذا التضمير الرائع في مقدمة هذا الشوط وبهذا الإنجاز أيضا وإنجازات شعار اللورد في هذا الموسم. نتابع المركز الثاني، نتابع هنا بن حفار بدأ في هذه اللحظات، بدأ مع الشاهينية عبد الهادي بن حمد بن علي بن حفار المري. وركز يا بن حفار، ركز ركز يا بن حفار، السيارة بالانتظار هنا في هذه اللحظات. سعيد بن علي بن حفار من يرافق الشاهينية. يا سلام على هذا الأداء والعصا اللي في البطان والأداء والتميز. الشاهينية منطلقة بينما شعاع قادمة على المركز الثالث. بدأت الأسماء بالظهور، بدأت الأسماء بالانطلاق، بدأنا بالعد التدريجي هنا في هذه اللحظات وانطلاقة شعاع اللي وصلت على المركز الثالث. شعاع شعاع يا شعاع أيضا قادمة مع حمد بن علي بن عبد الله المهندي على المركز الثالث. المركز الرابع انطلقت في هذه اللحظات الهدارة، الهدارة يا الهدارة مع أيضا سعود بن سلطان السند المسيفري. المركز الخامس أول ندى من عز لحمد بن غانم بن سلطان الهديفي قادم مع المركز الخامس أيضا هنا في هذه اللحظات. من يصلنا يا سلام النشمية جار الله بن حمد بن محمد بن عقيل. شعار البرنس قادم، شعار البرنس قادم في هذه اللحظات مع الانطلاق والاندفاع. هنا نتابع هذه الأسماء المنطلقة وهذا التحدي والتنافس ما بين هذه الأسماء المشاركة. ولكن الله، حد شاف انها شديدة، حد شاف شديدة. يا سلام شديدة تعدت الكيلوين على ما يبدو لي. يا سلام الله، يا سلامي على شديدة وعلى أداها، يا سلامي على شديدة وعلى أداها. ما شاء الله تبارك الله، منطلقة ومندفعة هناك بالمقدمة ومع الصدارة. يا سلام يا سلام على هذا الأداء وعلى هذا التحدي وعلى هذا التنافس. دائما اللورد من يشكل التحدي والتنافس القوي في هذا المجال وفي هذه الرياضة. الله، شوفوا الفارق، شوفوا الفارق ما بينها وما بين بقية المراكز. هناك شديدة شديدة يا شديدة يا شديدة مع 1500 متر الأخيرة منطلقة ومندفعة وأيضا برفقة مولر. الله يا شديدة يا شديدة يا شديدة، يا سلامي على شديدة. انطلقت شديدة واندفعت شديدة. الله يا سلام يا سلام يا العروض، عروضها يا جماعة ما شاء الله تبارك الله. الله يا شديدة قامت وأيضا انزحت من الحلال وأيضا أدت أداها المتميز وانطلقت واندفعت. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله على هذا الأداء. يا سلامي على أيضا هذا المستوى مع شديدة يا شديدة يا شديدة يا شديدة، نوعية نادرة يا شديدة. ما شاء الله على هذا الأداء، تقوم راس وأيضا تعطي هذا الدفع التلقائي. ما شاء الله تبارك الله. مشكور يا مولر، مشكور مشكور مشكور. والشكر أيضا هنا لله سبحانه وتعالى. هنا في هذه اللحظات نتابع هذا الأداء والتميز مع هجن السيلية وأيضا لعبد الله بن سعيد العيدة. مشكور يا أبو سعيد على تقديم هذه النوعيات المميزة. بينما المركز الثاني الشاهينية عبد الهادي بن حمد بن علي بن حفار المري، والمركز الثالث الوصول في هذه اللحظات
من أمسية ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. المركز الرابع هنا أيضا الوصول من عزلي حمد بن غانم بن سلطان الهديفي. والمركز الخامس ولكن بنعود إلى شديدة. يا سلام على شديدة وعلى أداها وتميزها. تهانينا من هذه اللحظات، تهانينا لعبد الله بن سعيد العيدة، لهجن السيلية، لمولر وللحلفان أيضا هناك الحلفان محمد وحمد أيضا في هذا الأداء والتميز. الله يا شديدة سلام وتحية واحترام عصاها، مثبتة عصاها ما شاء الله تبارك الله. مشكور يا أبو سعيد، مشكور أيضا هنا يا عبد الله بن سعيد العيدة. يا راعي شديدة ها هي تبين في وقت الشدة وتظهر بالناموس. سيارة أيضا المقدمة من سعادة محمد بن زايد الخيارين. تهانينا والناموس أيضا لهجن السيلية ولأيضا عبد الله بن سعيد العيدة، وأيضا لمضمرينها أيضا يستاهلون الفوز والناموس. المركز الثاني وصلت عز حمد بن غانم بن سلطان الهديفي. المركز الثالث الشاهينية لعبد الهادي بن حمد بن علي بن حفار المري. المركز الرابع أمسية ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. المركز الخامس الهدارة سعود بن سلطان السند المسيفري. يا سلام يا هذا الشوط، يا سلام يا شديدة بانطلاقتها. شديدة اللي أيضا انتزعت السيارة وانتزعت الفوز وحققت هذا الناموس والإنجاز لهجن السيلية. ومشكور يا أيضا مولر على هذا المستوى وأداء شديد اللي قامت دفع أيضا وألقت هذا هذا العرض التلقائي. تهانينا لهجن السيلية ونهني عبد الله بن سعيد العيدة على هذا الإنجاز وهذا الفوز. شوفوا عصاها أيضا محنية في بطانها ما شاء الله تبارك الله على هذا المستوى أيضا. وتوقيتها المميز من 10 دقيقة أيضا تصل إلى خط النهاية 26 ثانية 9 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس أيضا على هذا الفوز وهذا التحدي. بينما وصلت على المركز الثاني، نتابع في هذه اللحظات وصول المركز الثاني وصلت هناك عز على المركز الثاني. توقيتها الزمني 12 دقيقة و39 ثانية وجزء واحد من الثانية. تهانينا لحمد بن غانم بن سلطان الهديفي. المركز الثالث وصلت الشاهينية، توقيتها الزمني 12 دقيقة و39 ثانية 6 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لعبد الهادي بن حمد بن علي بن حفار المري. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، متابعينا رياضة الآباء والأجداد، لا زالت الانطلاقات تتوالى هنا على أرضية ميدان الشحانية، ميدان التحدي والإثارة. دائما تنطلق هذه الشعارات باحثة عن السيارة المقدمة من سعادة محمد بن زايد الخيارين، فله الشكر على دعمه لهذه الرياضة، رياضة الآباء والأجداد. مشاهدينا الكرام، نبحث عن المراكز المتقدمة دائما، وكذلك نقدمها أمام مرأى المشاهدين والمتابعين والمحبين لهذه الرياضة، فننقل لكم الصورة وننقل لكم الصوت بتحديات هذه الشعارات. نرى على المركز الأول مباشرة هنالك على مقدمة الشوط رعد على المقدمة لمحمد بن عبد الله بن حمد بن عبد الله آل خليفة المتواجد بتحديات شعاره وانطلاقته. نقلتنا مشاهدينا الكرام إلى ثاني الأسماء، ونرى على ثاني المراكز لينطلق هنالك الرمز لراشد بن عبد القادر بن حسن البلوشي الحاضر في ثاني المراكز بتحدياته وانطلاقة شعاره على ثاني المراكز بتحديات هذه الشعارات. نقلتنا مشاهدينا الكرام إلى ثالث الأسماء لنرى ونتابع المتواجدين في دائرة النداء والتحدي والمنافسة. فهنالك نبراس لمحمد بن راشد بن علي بن قطفة متواجد بشعاره وانطلاقته على ثالث المراكز. أما رابعا فينطلق هنالك ويتواجد هنالك التحدي مع منيف لمحمد بن مسعود
بن علي بن حمده المري متواجد بن حمده بانطلاقته وتحدياته مع رابع المراكز يا اما خامسا، فينطلق هنالك من الجانب الايمن هنالك الفايز لجابر بن حمد بن جابر بن حمد الحنزاب المري. ها هي الخمسة المراكز الأولى دعناها على مسامعكم بالوفاء والتمام. نعود إلى مقدمة الشوط، نعود إلى التحدي الأول والمنافسة الأولى. فمن ينطلق على المركز الأول في هذه اللحظات؟ هنالك نبراس ينطلق على المركز الأول بتحديات شعار بن قطفة المتواجد والمنطلق. محمد بن راشد بن علي بن قطفة المري المتواجد على مقدمة الشوط بتحديات شعاره وانطلاقته على المركز الأول. نقلتنا إلى ثاني المراكز، فمن يصل في هذه اللحظات؟ هنالك مداوي لخليفة بن حمد بن خليفة العطية المتواجد بتحديات شعاره وانطلاقته ومنافسته على ثاني المراكز يا اما ثالثا، فيصل هنالك التحدي مع الرمز المتواجد لراشد بن عبد القادر بن حسن البلوشي على ثالث المراكز. اما رابع الاسماء فيصل في هذه اللحظات وينطلق هنالك منيف على رابع المراكز لمحمد بن مسعود بن علي بن حمده المري المتواجد على رابع المراكز قادما هنالك من ميدان الشهيد من دولة الكويت للمشاركة مع الأشقاء متواجدا في ميدان الشحانية. نقلتنا مشاهدينا الكرام إلى خامس الأسماء، فمن يصل وينضم إلى معركة المقدمة ومن يتواجد هنالك سراب لمحسن بن سليم بن بخيت بن محمد الخوار أو سليم، نعم الخوار المتواجد بتحديات شعاره وانطلاقته على خامس المراكز. مشاهدينا الكرام دعنا الخمس المراكز على مسامعكم بالوفاء والتمام، أما المسموح لها بالنداء والإذاعة. نعود إلى المراكز المتقدمة والباحثين عن هذه السيارة المقدمة من سعادة محمد بن زايد الخيارين الذي قدم هذه السيارة نعم للمركز الأول، فمن نهنيه الناموس، من نهنيه كذلك انتزاعي هذا الشوط بتحديات هذه الشعارات المنطلقة والمتنافسة المتواجدة. نعود مع نبراس المتقدم في هذه اللحظات على المركز الأول بتحديات شعار بن قطفة المتواجد والمنطلق. محمد بن راشد بن علي بن قطفة المري المتواجد على مقدمة الشوط بتحدياته وانطلاقته. نقلتنا إلى ثاني المراكز، فمن يتواجد في هذه اللحظات هنالك شعار البلوشي المتواجد بتحديات الرمز المنطلق على ثاني المراكز يختفي أثر نبراس المتواجد في هذه اللحظات على المركز الأول. هنالك رمز على ثاني المراكز ينطلق انطلاقا ممتاز مع راشد بن عبد القادر بن حسن البلوشي. أما ثالث الأسماء فيصل في هذه اللحظات وينطلق سراب لمحسن بن سليم بن بخيت الخوار المتواجد على ثالث المراكز. أما رابع الأسماء فمن الجانب الأيمن ينطلق هنالك ويتواجد هنالك مداوي المنطلق لخليفة بن حمد بن خليفة العطية، وهنالك شعار بن حمده كذلك على خامس أو رابع المراكز في هذه اللحظات مع تحديات منيف المتواجد لمحمد بن مسعود بن علي بن حمده المري. هكذا مشاهدينا الكرام، هكذا هي الإذاعة للخمسة المراكز الأولى، دعناها على مسامعكم بالوفاء والتمام. وها هو المنافسة متواجدة وحاضرة مع هذه الأشواط من 8 كيلومترات بتحديات الثنايا وانطلاقتهم مع هذه الشعارات المتواجدة. نعود مشاهدينا الكرام إلى مقدمة الشوط، فمن يتواجد هنالك نبراس، لا زال هنالك نبراس على المركز الأول، لا زال نبراس بتحدياته بانطلاقة شعاره وشعار بن قطفة المتواجد الممني النفس كذلك لانتزاع سيارة هذا الشوط، والزعفران الغالي كذلك نعم مع المركز الأول، ولكن في هذه اللحظات هنالك التسلل والانطلاق إلى ثاني المراكز. هنالك من يخطف المراكز رويدا ينطلق في هذه اللحظات إلى ثاني المراكز، وهنالك سراب لمحسن بن سليم بن بخيت
بن محمد الخوار المتواجد المنطلق على ثاني المراكز، ولكن من الجانب الأيمن في هذه اللحظات هنالك شعار البلوشي ينطلق في هذه اللحظات على ثاني المراكز بتحديات وانطلاقة من يتواجد هنالك مع تحديات الرمز لراشد بن عبد القادر بن حسن البلوشي على ثاني المراكز، وثالثا شعار الخوار المتواجد بانطلاقته بتحديات سراب لمحسن بن سليم بن بخيت بن محمد الخوار على ثالث المراكز، ورابعا هنالك شعار بن حمدة المتواجد والمنطلق بتحديات منيف محمد بن مسعود بن علي بن حمدة المري المتواجد على رابع المراكز، وخامسا في هذه اللحظات من يصل بتحدياته وانطلاقته من يتواجد هنالك الطامع في هذه اللحظات يطمع بانتزاع سيارة هذا الشوط مع المتواجدين هنالك مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني قادم بكل قوة بتحدياته بانطلاقته. مشاهدينا الكرام نعود مع المركز الأول، نعود مع سراب ومن يتواجد هنالك على المركز الأول، فهنالك نبراس على المركز الأول، نبراس شعار بن قطفة لا زال على المركز الأول ينطلق انطلاقا ممتاز. محمد بن راشد بن علي بن قطفة هنالك متقدم من الجموع بتحديات شعاره بانطلاقته باحثا عن هذه السيارة المقدمة من سعادة محمد بن زايد الخيارين على المركز الأول. أما ثانيا فهنالك الانطلاق والتحدي والمنافسة مع من يتواجد على ثاني المراكز. الله الله الله، هنالك سراب لمحسن بن سليم بن بخيت الخوار المتواجد المنطلق على ثاني المراكز. أما ثالث الأسماء فينطلق هنالك ويتواجد الرمز لراشد بن عبد القادر بن حسن البلوشي، وهنالك رابع المراكز في هذه اللحظات هنالك الانطلاق، هنالك التحدي مع من يتواجد هنالك مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني الهاجري متواجد بانطلاقة الطامع. الله الله الله، الطامع على ثالث المراكز أو رابعا، نعم رابع المراكز بتحدياته وانطلاقته. بن حمدة متواجد هنالك على خامس المراكز ينطلق انطلاقا ممتاز بتحدي وانطلاق من منيف لمحمد بن مسعود بن علي المري المتواجد على خامس المراكز. نعود مشاهدينا الكرام مع المركز الأول في هذه اللحظات، فهنالك نبراس على المقدمة، نبراس على مقدمة الشوط، شعار بن قطفة لا زال على المركز الأول ينطلق على مقدمة الشوط بتحديات شعاره بانطلاقة محمد بن راشد بن علي بن قطفة المتقدم في هذه اللحظات هنالك على مقدمة الشوط. الله الله، الخوار قادم بتحدياته بانطلاقته بمنافسة شعاره المتواجد في هذه اللحظات هنالك بتحديات سراب محسن بن سليم بن بخيت بن محمد الخوار المنطلق بتحديات شعاره على ثاني المراكز. أما ثالث الأسماء فهنالك الرمز المتواجد والمنطلق هنالك لراشد بن عبد القادر بن حسن البلوشي على ثالث المراكز. رابع المراكز الله الله الله، وصل في هذه اللحظات هنالك مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني الهاجري قادم بكل قوة بتحديات الطامع على رابع المراكز. يا سلام يا سلام يا سلام، نعود مع المركز الأول، نعود مع نبراس على المقدمة، نبراس على مقدمة الشوط بتحديات شعاره وانطلاقة من قطفة المتواجد على مقدمة الشوط. كيلو أخير، كيلو ما يفصل عن السيارة، ما يفصل عن نهاية هذا المطاف، وهذا التحدي الكبير مع مقدمة الشوط. لا زال نبراس على المركز الأول، نبراس يا نبراس منذ الانطلاقة، نبراس على مقدمة الشوط مع محمد بن راشد بن علي بن قطفة متواجد على المركز الأول. وهنالك التحدي والإثارة مع سراب والرمز المتواجدين المنطلقين بتحديات شعاراتهم. هنالك محسن بن سليم بن بخيت بن محمد الخوار، وهنالك من الجانب الأيمن الرمز المتواجد هنالك لراشد بن عبد القادر بن حسن البلوشي. الله الله، سراب الرمز وسراب بتحدي أخير، اللحظات الأخيرة هنالك سراب على المركز الأول، سراب على مقدمة الشوط، ولكن الرمز من الجانب الأيمن سراب لمحمد محسن بن سليم الخوار. وهنالك ولكن عاد بن قطفة بتحديات شعاره بانطلاقته بمنافسته. الله
الله الله نبراس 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 محمد بن راشد بن علي بن قطفة. نعم بن قطفة منذ الانطلاقة بتحدياته بعنفوان شعاره الكبير بتحديات من يتواجد على المركز الأول. نبراس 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 انتزع سيارة هذا الشوط المقدمة من سعادة محمد بن زايد الخيارين. تهانينا تهانينا والف مبروك لمحمد بن راشد بن علي بن قطفة المري. تهانينا والف مبروك. ثاني المراكز كان الوصول مع الرمز على ثاني المراكز لراشد بن عبد القادر بن حسن البلوشي. أما ثالث المراكز كان الوصول مع سراب لمحسن بن سليم بن بخيت بن محمد الخوار. أما رابع المراكز فكان الوصول هنالك مع شاهين لعلي بن حمد بن عبد الله البريدي المري. أما خامس المراكز فكان الوصول مع الطامع لمسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني الهاجري. مشاهدينا الكرام متابعينا كان شاهدتم الإدارة حتى اللحظات الأخيرة 12 دقيقة 47 ثانية بالوفاء والتمام. تهانينا وألف مبروك لمالك النبراس محمد بن راشد بن علي بن قطفة المري. أما ثاني المراكز فكان الوصول في 12 دقيقة 47 ثانية و7 أجزاء من الثانية. تهانينا وألف مبروك لمالك الرمز راشد بن عبد القادر بن حسن البلوشي. أما ثالث المراكز كان الوصول في 12 دقيقة 48 ثانية وجزئين من الثانية. تهانينا والف مبروك لمالك سراب محسن بن سليم بن بخيت بن محمد الخوار. تهانينا والف مبروك لجميع الفائزين. على ثاني المراكز ولاية لحمد بن سالم بن حمد القمرة المري يتواجد مع ولاية على مستوى المركز الثاني. بينما النقل مباشرة إلى ثالث المراكز نتابع مشاهدينا الكرام في هذه اللحظات والانطلاقة مشاهدينا الأعزاء مع المركز الثالث شعار محمد بن عبد الهادي بن محمد بن نايفة الهاجري يتقدم في هذه اللحظات على مستوى المركز الثالث. ورابع التحديات نتابع القادمة والمنطلقة في هذا التحدي الكبير. شعار بن جبران يأتي ويقدم لنا الفائزة سالم بن جابر بن محسن بن جبران المري على مستوى المركز الرابع. بينما خامس المراكز وخامس المنطلقات سلابة المبارك بن محمد بن ناصر بن محمد الخليفة على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام ومتابعينا الأفاضل للمراكز الخمسة الأولى مع تحديات الكبار في هذا الانطلاق وفي هذا التحدي الجميل. نتابع أول المراكز نو لعبد الله بن زايد بن منصور الخيارين على بداية هذا الشوط مع نو. بينما المركز الثاني نتابع شعار السندباد القطري قادم بكل قوة مع ولاية لحمد بن سالم بن حمد القمرة المري على مستوى المركز الثاني. بينما المركز الثالث الجهيمية لمحمد بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايفة الهاجري. هذا هو شعار بن نايفة قادم مع الجهيمية على مستوى المركز الثالث. بينما المركز الرابع نتابع الفائزة لسالم بن جابر بن محسن بن جبران المري. وخامس التحديات في هذه الانطلاقة وفي هذه اللحظات سلابة المبارك بن محمد بن ناصر
الخليفة على مستوى خامس المراكز. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمس الأولى مع النداء الثاني ضمن مسافة 8 كيلومترات. واليوم مع منافسات الكبار في الفترة الصباحية نتابع منافسات الثنايا والفترة المسائية. مشاهدي الأعزاء يسدل الستار مع تحديات سن الحين والزمول في هذه المسافة، مسافة 8 كيلومترات، والملتقى الأخير بعد هذا السباق يتم مشاهدينا الأعزاء انهاء هذا الموسم بانطلاقات هذا اليوم وتحديات الكبار. نتابع المركز الاول نو لعبد الله بن زايد بن منصور. الخيارين يتواجد على البدايه وعلى المقدمه مع نو، بينما المركز الثاني الكيميه لمحمد بن عبد الهادي بن مبارك بن نايفه. الهاجري يتقدم في المركز الثاني من الجانب الاخر، وشعار السندباد القطري قادم في هذه اللحظات مع ولايه لحمد بن سالم بن حمد القمرة. يحتل المركز الثالث. المركز الرابع نتابع المنطلقة في هذه اللحظات مشاهدي الأعزاء شعار الكاس. بالفعل شعار بن جبران أحد الشعارات الخطيرة، شعار النجوم هنا يتواجد وينطلق مشاهدينا الكرام مع انطلاقة هذا الاسم المميز. الفائزة سالم بن جابر بن محسن بن جبران المري، وخامس المراكز من الجانب الآخر أرى دخول مميز وانطلاقة مشاهدينا الكرام من خلال هذه الأسماء المميزة والمنطلقة مع المراكز الخمسة الأولى. وصلت جبارة لأول إذاعة في هذا الشوط، تنضم مع المراكز المتقدمة وتحتل المركز الرابع في هذه اللحظة، تغير من مركز إلى مركز وفي طريقها لانتزاع المركز الأول. جبارة للسيد راشد بن فهد بن عمير النعيمي على مستوى المركز الرابع. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام، ونترقب أسماء جديدة تنضم في دائرة الإذاعة والنداء. نعود إلى البداية، نعود إلى المقدمة. نو شعار صايد الرموز عبد الله بن زايد بن منصور. الخيارين يتواجد على البداية، يقدم لنا هذه نو مشاهدينا الأعزاء، كما نتابعها في الكادر الأعلى عبر قناة الريان الفضائية. تنطلق بالمركز الأول، وكما نتابع 4 مراكز في موقع واحد بقيادة نو، بينما المركز الثاني من الجانب الآخر نتابع ولاية لحمد بن سالم بن حمد القمرة المري بوثائق المراكز اللي قادمة بكل قوة. هذه مشاهدينا الكرام ومتابعينا الأفاضل جبارة لراشد بن فهد بن عمير النعيمي على مستوى المركز الثالث ورابع التحديات. أتابع في هذه اللحظة مشاهدينا الكرام شعار بن نايفة محمد بن عبد الهادي بن نايفة الهاجري يتقدم مع الجيمية على مستوى المركز الرابع وخامس التحديات. هنا يتواجد شعار بن جبران مع الفائزة سالم بن جابر بن محسن بن جبران المري. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسة الأولى، والأمور حتى هذه اللحظة مع شعار صايد الرموز لا زال مع انطلاقة هذا الاسم المميز عبد الله بن زايد بن منصور. الخيارين سيارة بالانتظار، سيارة مقدمة مشاهدينا الكرام من سعادة محمد بن زايد الخيارين، فله الشكر على هذه المساهمة في هذا المهرجان، مهرجان بطولة كأس آسيا الذي ينطلق هنا في ميدان التحدي. وفي هنا مشاهدينا الأعزاء نتابع من خلال المنافسات المميزة على أرضية ميدان الشحانية. نعود إلى البداية، إلى على الصدارة. الله يا هذه مشاهدينا الكرام عبد الله بن زايد بن منصور الخيارين على البداية. ينطلق مشاهدينا الكرام مع المركز الأول، ولكن الجهيمية قادمة بكل قوة، قادمة في هذه اللحظات لمحمد بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايف الهاجري. المركز الثالث وصلت في هذه اللحظة ولاية حمد بن سالم بن حمد القمرة المري. يتقدم في هذه اللحظة السندباد القطري على مستوى المركز الثالث. المركز الرابع، رابع التحديات الفائزة
الفائزة شعار الكاس الذي حضر في سن الحقائق. هذا هو شعار بن جبران، أحد الشعارات الخطيرة والأسماء الرنانة. واليوم نعم اليوم خطف كاس بن جبران، نهنيه الناموس. الله يا سالم يا بن جابر يا بن محسن يا بن جبران على هذا التألق في هذا المهرجان الغالي. المركز الخامس، المركز الخامس مشاهدينا الكرام، جبارة لراشد بن فهد بن عمير النعيمي على خامس المراكز. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء، وبدينا نقترب من المنعطف الأخير والاتجاه المستقيم إلى خط النهاية. وأتابع الأمور لا زالت معنو على البداية، ولكن الجميع مع ثاني المراكز مع بن نايفة ونو. الله يا نو عبد الله بن زايد بن منصور الخيارين يتواجد مع البداية، مقدم لنا نو، ولكن الجيمية مشاهدينا الكرام محمد بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايف الهاجري. الله يا هذه الأسماء المميزة. 2 كيلومترات قطعنا 6 كيلومترات، والسيارة بالانتظار سيارة تويوتا لاند كلوزر بكب مقدمة من سعادة محمد بن زايد الخيارين. نتابع الفائزة قادمة بكل قوة، سالم بن جابر بن محسن بن جبران المري على مستوى المركز الثالث. المركز الرابع ولاية حمد بن سالم بن حمد الجبرة المري. والقادمة في هذه اللحظات وصلت أرناف فهيد بن جر الله بن سالم بن فهيد المكسور يصل لأول إذاعة في هذا الشوط ويتدخل مع هذا الانطلاق المميز. ولكن نعود مع كيلو ونصف الكيلو عن الناموس. السيارة بالانتظار تويوتا لاند كلوزر بكاب جائزة مقدمة من سعادة محمد بن زايد الخيارين. نتابع نو عبد الله بن زايد بمنصور الخيارين على البداية، يقدم نو في هذا التحدي، يقدم نو في هذا التواجد، في هذا الحضور، حضور الكبار. الله يا نو على البداية، نو مشاهدي الأعزاء، ولكن الجهمية تشكل الخطر، وكذلك الفائزة قادمة بكل قوة. غيرت في هذه اللحظة مع ثاني المراكز لسالم بن جابر بن محسن بن جبران المري على المركز الثاني. المركز الثالث الجهيمية مع بن نايفة، وهنا أيضا السندباد القطري مع ولاية حمد بن سالم بن حمد القمرة. وكذلك شعار المكسور يصل مع رناف فهيد بن جر الله بن سالم بن فهيد المكسور. وكذلك شعار هنا ممثل السلطنة يأتي مع ضاهية حمد بن محمد بن سالم الوهيبي. ولكن الصدارة مع التحدي هنا مشاهدين الكرام نو. الله يا نو على البداية، نو بدون أي أوامر ولا تعليمات، العرض تلقائي حتى هذه اللحظة مع نو الفائزة. ولكن السندباد قادم بكل قوة، قادم مع ولاية. هذه مشاهدي الأعزاء المعركة المميزة. ولكن شعار صيد الرموز مع نو عبد الله بن زايد بن منصور الخيارين وبن جبران مع الفائزة سالم بن جابر بن محسن بن جبران المري شعار الكوس. ولكن خلاص الناموس مع نو. سلام يا صيد الرموز، سلام يا مالك نو. عبد الله بن زايد بن منصور الخيارين يخطف هذا الناموس المميز. تهانينا والناموس على فوز نو بالمركز الأول، واختطاف السيارة المقدمة من سعادة محمد بن زايد الخيارين. تهانينا والناموس لعبد الله بن زايد بن منصور الخيارين على فوز نو بالمركز الأول. المركز الثاني الفائزة سالم بن جابر بن محسن بن جبران المري. والمركز الثالث جاءت فيه ولاية لحمد بن سالم بن حمد القمرة. المركز الرابع جاءت فيه أرناف فهيد بن جار الله بن سالم المكسور. المركز الخامس وصلت فيه الظبي لحزاب بن زيد بن محسن البحيح المري. إذا مشاهدينا الكرام تهانينا والناموس مرة أخرى لمالك نو على هذا الفوز والتألق. على فوز نو بالمركز الأول. تهانينا وناموس لعبد الله بن زايد بن منصور على السيارة 12 دقيقة 46 ثانية و7 أجزاء من الثانية كان توقيت نو. تهانينا والناموس على هذا الفوز. المركز الثاني الفائزة للسيد
سالم بن جابر بن محسن بن جبران المري، والتوقيت الزمن 12 دقيقة 47 ثانية و9 أجزاء من الثانية. تهانينا وناموس. المركز الثالث ولاية لحمد بن سالم بن حمد القمرة، التوقيت الزمن 12 دقيقة 48 ثانية و5 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، اسعد الله صباحكم بكل خير ومحبه. تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي، ميدان الشحانيه في هذا الصباح وسن الثنايا وشعارات ابناء القبائل. وعلى بركه الله ينطلق الشوط العاشر الخاص للقعدان الثنايا من مسافه 8 كيلومترات، وجائزه هذا الشوط نيسان نيفارا بيك اب غمرتين ومقدمة من شركة حمد بن خالد القابضة. وعلى بركة الله نسير مع هذه الأسماء المنطلقة ومع هذه الشعارات المدفعة والباحثة عن الناموس. نبدأ مع أول المراكز والبداية. نتقدم مع العديد حسن بن محمد بن راشد الصعاقي يقدم لنا العديد على أول المراكز وأول الأسماء. ثانيا يتقدم مقفي بشعار ناصر بن فرج بن صالح المري، ينطلق مع مقفي على ثاني الأسماء وثاني الشعارات. ثالث المراكز هناك الاسم القادم والمنطلق شعار الشهواني، يتقدم مع ثالث المراكز ويقدم لنا أوهنا مهول بشعار محمد بن فلاح بن حمد المري على ثالث المراكز. رابع الأسماء شعار بن مسعود، يتقدم مع الواعي مبخوت بن محمد بن مبخوت بن جابر على رابع الأسماء ورابع التحديات. خامس الأسماء يتقدم وينطلق العديد حسن بن محمد بن راشد الصعاق. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والمنطلقة. ونعود مع البداية مع أول الأسماء. مقفي على البداية على الصدارة، ينطلق مقفي بشعار ناصر بن فرج بن صالح آل عوير المري، ينطلق مع أول الأسماء ومع أول التحديات. ثاني المراكز يتقدم شاهين محمد بن عبد الله بن أحمد الهاشمي مع ثاني الأسماء وثاني الشعارات. ثالث المراكز الواعي، ينطلق الواعي بشعار مبخوت بن محمد بن مبخوت بن جابر مع ثالث المراكز وثالث التحديات. رابع الأسماء مشاهدينا متابعينا الأعزاء يتقدم مهول بشعار محمد بن فلاح بن حمد المري، ينطلق مع رابع الأسماء ورابع التحديات. خامس الشعارات الاسم القادم والمنطلق على خامس المراكز العديد. على خامس الأسماء حسن بن محمد بن راشد الصعاقي يقدم لنا العديد على خامس الأسماء وخامس الشعارات. ها هي النتيجة الثانية مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة. لا جديد على الخمسة المراكز المتقدمة، وهناك أسماء وشعارات خلف دائرة النداء والإذاعة نترقبها في الأمتار القادمة والأمتار الحساسة. نعود مع أول المراكز وأول التحديات. البداية مهولة ومقفي على المقدمة بشعار ناصر بن فرج بن صالح المري، يتقدم ويقدم لنا مقفي. ثاني الأسماء وثاني الشعارات من الجانب الآخر الواعي يتقدم بشعار مبخوت بن محمد بن مبخوت بن جابر، يقدم لنا الواعي على ثاني المراكز وثاني التحديات. ينطلق مع ثاني الأسماء وفي ثالث المراكز الاسم القادم شاهين محمد بن عبد الله بن أحمد الهاشمي مع ثالث الأسماء وثالث التحديات.
أبناء السلطنة يتقدمون مع ثالث الأسماء ويقدمون شاهين محمد بن عبد الله الهاشمي يتقدم مع ثالث المراكز. رابع الأسماء القادم رعد، وأول نداء وأول إذاعة لرعد عبد العزيز بن محمد بن ناصر بن محمد آل خليفة. يتقدم شعار صدمة مع رابع المراكز ورابع التحديات. يقدم لنا رعد عبد العزيز بن محمد بن ناصر بن محمد آل خليفة، ويحضر مبارك مع هذا الشعار المميز المتقدم على رابع المراكز. خامس الأسماء وخامس التحديات يتقدم مع خامس المراكز القادم مقصص محمد بن علي بن أحمد آل علي المعاضيد مع خامس المراكز وخامس التحديات. ها هي النتيجة مشاهدينا متابعينا الأعزاء، ونصل إلى منتصف المسافة. بدأنا نقترب من منتصف المسافة. 4 كيلومترات تنقضي 4 كيلومترات، ويتبقى لنا 4 كيلومترات أخيرة وخطيرة. وغير الواعي وتسلل الواعي مع منتصف المسافة بشعار مبخوت بن محمد بن مبخوت بن جابر. يقدم لنا الواعي على أول المراكز وأول الأسماء، ثاني التحديات وثاني الشعارات شاهين. يتقدم محمد بن عبد الله بن أحمد الهاشمي مع ثاني المراكز وثاني التحديات. ثالثا القادم والمنطلق مقفي ناصر بن فرج بن صالح المري يتقدم مع مقفي على ثالث المراكز. رابع الأسماء ورابع الشعارات مشاهدينا متابعينا الأعزاء عبر قناة الريان الفضائية الناقلة لأحداث وتحديات هذا المهرجان، مهرجان بطولة كأس آسيا. رابع المراكز صدمة، وهنا يتقدم رعد عبد العزيز بن محمد بن ناصر بن محمد آل خليفة، وهو شعار صدمة ينطلق مع رابع المراكز ورابع التحديات. عبد العزيز بن محمد بن ناصر بن محمد آل خليفة يقدم لنا رعد مع رابع المراكز. خامس الأسماء القادم والمنطلق مقصص محمد بن علي بن أحمد آل علي المعاضيد مع خامس المراكز وخامس التحديات. وهناك أسماء وشعارات خلف دائرة النداء والإذاعة نترقبها في الأمتار القادمة والأمتار الحساسة هناك عند الكيلو متر الأخير والكيلو الخطير. ولكن البداية ولائحة 3 كيلومترات. نعود مع الواعي على المقدمة وعلى البداية. الواعي يحضر بشعار مبخوت بن محمد بن مبخوت بن جابر. يقدم لنا الواعي على أول الأسماء وأول الشعارات على رأس حربة هذا الشوط. مستلم زمام الأمور الواعي، ويحضر مع الواعي مبخوت بن محمد بن مبخوت بن جابر على البداية وعلى أول المراكز. ثاني الأسماء القادم شاهين والهاشمي يحضر مع شاهين محمد بن عبد الله بن أحمد الهاشمي على ثاني المراكز. ثالث المراكز رعد على ثالث التحديات. رعد بشعار عبد العزيز بن محمد بن ناصر بن خليفة على ثالث المراكز. رابع الأسماء ورابع الشعارات القادم والمنطلق مقصص محمد بن علي بن أحمد آل علي المعاضيد يتقدم مع رابع المراكز. خامس الأسماء وخامس الشعارات هملول حمد بن سالم بن سريد الدعية يتقدم مع هملول على خامس المراكز وخامس التحديات. ولكن هناك أسماء بدأت بالتدخل إلى دائرة النداء والإذاعة، وبدأت تقترب من دائرة النداء والإذاعة. والواعي على المقدمة والبداية. الواعي بشعار مبخوت بن محمد بن مبخوت بن جابر يحضر مع الواعي
على البداية. ثاني الأسماء رعد، يتقدم رعد عبد العزيز بن محمد بن ناصر آل خليفة مع ثاني الأسماء وثاني الشعارات. ثالث المراكز القادم والمتقدم مقصص محمد بن علي بن أحمد آل علي المعاضيد يقدم لنا المقصص على ثالث الأسماء. رابع المراكز القادم هملول الدعية يتقدم مع هملول حمد بن سالم بن سريد الدعية. وخامس المراكز يتقدم العديد خالد بن حمد بن صالح القمرة، وأول ندى وأول إذاعة أيضا للاسم القادم وهو العديد. وهنا الأسماء بدأت بالتدخل وقادمة من أجل الفوز والانتصار. لائحة 1500 متر الأخيرة ما تفصلنا عن النيسان، ولكن العديد غير وانطلق إلى البداية. العديد إلى أول المراكز. القمرة على البداية يتقدم مع أول الأسماء خالد بن حمد بن صالح القمرة، ويحضر بن جهويل مع العديد على أول المراكز. ثاني الأسماء من الجانب الآخر يتقدم مقصص محمد بن علي بن أحمد المعاضيد، بدأ يتدخل إلى ثاني الأسماء. ثالث المراكز وليف محسن بن جابر بن محسن الجربوع المري. ورابع المراكز رعد مع رابع المراكز بشعار عبد العزيز بن محمد بن ناصر آل خليفة. الواعي قادم الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير. نيسان نيفارا بيكاب ينطلق هناك عند خط النهاية والبداية والمقدم النيسان من شركة حمد بن خالد القابضة. الله يا البداية. وليف محسن بن جابر بن محسن الجربوع المري مع البداية. ثاني الأسماء مقصص محمد بن علي بن أحمد آل علي المعاضيد. العديد القمرة قادم، وأيضا مبلش عبد المحسن بن عبد الهادي بن سعيد بن ذروة. الله الله الله. الحسام الأخضر النيسان عند خط النهاية. بدأ الانطلاق، بدأ الاندفاع. العديد مقصص وليف ومبلش اللحظات الأخيرة. العديد القمرة وبن عمارة وبن ذروة اللحظات الأخيرة. ولكن القمرة مع البداية مع العديد خالد بن حمد بن صالح القمرة ووليف محسن بن جابر بن محسن الجربوع المري. ولكن القمرة مع الفوز ومع الانتصار. الله الله. تهانينا والناموس لمالك العديد خالد بن حمد بن صالح القمرة، وايضا تهانينا والناموس لحمد بن سالم بن جهويل من قدم لنا العديد. مشكور يا بن جهويل على هذا الاداء. تهانينا والناموس الخالد بن حمد بن صالح القمرة. ثاني المراكز وليف شعار محسن بن جابر بن محسن الجربوع المري. وثالث المراكز مبلش عبد المحسن بن عبد الهادي بن سعيد بن ذروة البريدي. ورابع المراكز مقصص محمد بن علي بن أحمد آل علي المعاضيد. وخامس المراكز هملول حمد بن سالم بن سنيد الدعية المري. مشاهدينا متابعينا الأعزاء، تهانينا والناموس لمالك العديد. التوقيت الزمني 13 دقيقة 5 ثواني جزئين من الثانية. تهانينا والناموس لمالك العديد خالد بن حمد بن صالح القمرة، وايضا نهني بن جهويل على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. ثاني المراكز وليف 13 دقيقة 5 ثواني 8 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمحسن بن جابر بن محسن الجربوع المري على هذا الانتصار. ثالث المراكز مبلش، التوقيت الزمني 13 دقيقة 6 ثواني جزئين من الثانية. تهانينا والناموس لعبد المحسن بن عبد الهادي بن سعيد بن ذروة البريدي. فتهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، أهلا بكم من جديد مع تحدي آخر من تحديات سن الثنايا ومسافة 8 كيلومترات ضمن انطلاقة مهرجان بطولة كأس آسيا. يسير على بركة الله وتوفيقه، ويعلن شوطنا 11 من أشواط هذه الفترة الصباحية. متابعين مع حضراتكم منافسات سن الثنايا على مدى 8 كيلومترات. يسير هذا الشوط يحمل لنا تحديات الابكار مع 8 كيلومتر والجائزة نيسان نفارة بيك اب غمرتين مقدمة من شركة حمد بن خالد القابضة. نتمنى التوفيق لكل الأسماء المشاركة في هذا الشوط الذي ينطلق هنا ويحمل آمال وطموحات الأخوة المشاركين مباشرة إلى مقدمة الشوط مع المركز الأول. إلى الصدارة هيمان في مقدمة الشوط لعلي بن سلطان بن علي آل علي المعاضيد من يقدم لنا شعاره على المركز الأول، ولكن يأتي التدخل مباشرة من تهدئة اللي بدأت تسير في أمور غير هادئة إلى مقدمة الشوط. ناصر بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي بدأ يقدم لنا تهدئة في مقدمة الشوط. النقلة مع شعار المعاضيد على المركز الثاني بتقدم ايمان في هذه اللحظات علي بن سلطان بن علي آل علي المعاضيد من ينطلق في مستوى المركز الثاني. نقلتنا مباشرة إلى ثالث المراكز لنتابع التقدم في هذه اللحظات من شعار البرنس. بدأ يسير في هذه اللحظة لنتابع تقدم واندفاعات ايضا مسيكة في هذه اللحظة. مبارك بن محمد بن طالب بن عقيل من يقدم لنا مسيكة على مستوى المركز الثاني. نقلة مباشرة إلى ثالث المراكز وفي المركز الرابع. المركز الرابع تتواجد فيه مبلش اللي في المركز الرابع لمهنا بن حسن بن محمد الجفال النعيمي من يقدم لنا هذا الشعار على مستوى المركز الرابع وفي المركز الخامس. المركز الخامس تتابع في هذه اللحظات الوصول والانطلاق من براقة اللي خذت المركز الخامس بشعار فهد بن ناصر بن شويمي الهاجري قادم مع براقة على المركز الخامس. هذه النتيجة الخمس المراكز المتقدمة والمندفعة في أول ندى هنا في أول الأمتار مع تحديات مسافة 8 كيلومترات. الجائزة سيارة بالانتظار. التحدي كبير هنا في انطلاقة هذا المهرجان باندفاعات سن الثنايا. ما شاء الله تبارك الرحمن، عودة إلى تهدئة في المقدمة وفي الصدارة. إذا تهدئة في مقدمة هذا الشوط. العايدة ملكيتها لناصر بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي من يقدم لنا تحديات البداية ويقدم لنا مسار القمة في هذا الشوط وفي هذا الاندفاع الجميل بتحديات تهدئة في مقدمة الشوط. بينما الملاحقة تأتي هناك من النجومية الحاضرة من شعار البرنس الذي بدأ يسير هنا بتحدياته مع مسيكة في المركز الثاني وفي تحديات ثاني المراكز بهذا الاندفاع الجميل. هذه مسيكة على المركز الثاني لمبارك بن محمد بن طالب بن عقيل من يقدم لنا مسيكة على المركز الثاني. بينما على ثالث المراكز متواجدة مبلشة هناك في المركز الثالث وفي هذا الأداء الجميل بانطلاقتها الممتازة على المركز الثالث لمهنا بن حسن بن محمد الجفال النعيمي. بينما على المركز الرابع وتابع هناك التواجد من إيمان على مستوى المركز الرابع. تعود ملكيتها لعلي بن سلطان بن علي آل علي المعاضيد من يقدم لنا تحدياته وينطلق على مستوى المركز الرابع. بينما على المركز الخامس وتابع وصول في هذه اللحظات من شعار صيد الرموز. بدأ يتقدم هناك مع التحدي الجميل اللي تابعه من خلال الظبية الواصلة في هذه اللحظات. بدأ تقترب مشاهدينا الأعزاء من دائرة الندى وبدأت تسير هناك مع الخمس المراكز. حمود بن حميد بن عثيث بن سليم الراشدي وبن سليم الراشدي من يقدم لنا تحديات أو هذه الظبية لمنصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين من يقدم الظبية على المركز الخامس. هذه النتيجة وخلف الظبية وتابع الشعارات القادمة. أشوف الأسماء اللي بدأت هنا تقترب مشاهدينا الأعزاء من مسار التحدي الجميل والمزينة لأرضية الميدان في هذا
المنظر الجميل الذي يحمل لنا تحديات الأصايل هنا وانطلاقات هذه الرياضة مع تحدي 8 كيلومتر. ما شاء الله، 8 كيلومترات المسافة الماراثونية التي تحمل لنا الإثارة وتحمل القمة والتحدي الكبير في عالم هذه الرياضة العربية الأصيلة، عالم سباقات الهجن. وين البداية؟ مقدمة الشوط لنا عودة مع البداية. همسيكة غيرت الأمور، بدأت تنتزع بساط المركز الأول، بدأت تسير مع القمة في هذا الأداء الجميل لمبارك بن محمد بن طالب بن عقيل، من يقدم لنا تحديات البداية على المركز الأول بتقدم مسيكة في هذا الشوط، بينما الملاحقة تأتي هناك من تحركات تهدئة على المركز الثاني في هذا الانطلاق وفي هذا المسار الجميل بشعار النعيمي ناصر بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي. يلا يا النعيمي، حرك الامور مع تهدئه على المركز الثاني. وفي ثالث المراكز الله، شعار صيد الرموز بدا يراقب الموقف وبدا يكمل المثلث الذهبي بالتقدم الممتاز اللي تابعه من خلال الظبيه اللي بدات تسير هنا بالتحديات الجميله في هذا الشكل المميز والرائع. على المركز الثالث منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. المركز الرابع، رابع المراكز وصلت راهية في هذه اللحظة محمد بن عبد الهادي بن محمد بن حبيش النابت، بدأ يسير بالانطلاق الجميل مع راهية على المركز الرابع وخامس المراكز. وتابع وصول دمعة في هذه اللحظات، وصلت دمعة لجابر بن هضبان بن حمد بن سعيد الفسل من يتقدم على المركز الخامس. شعار بن جبران بدأ يسير بالتحديات الجميلة وبالانطلاقات الرائعة. هذه نتيجتنا الخمسة المراكز التي بدأت هنا تسير بسرعة مميزة مع التحدي الجميل هناك في مقدمة الشوط. نقترب من لوحة 3 كيلومترات اللي تفصلنا عن خط النهاية. وتابع هذا الشوط الذي بدأت فيه السرعة وبدأت الإثارة، بدأت الشعارات بالاقتراب. الجميع هنا يحضر ليسجل أيضا ناموس مميز من خلال هذه الأشواط، من خلال هذا المهرجان الكبير، مهرجان بطولة كأس آسيا. سيارة مقدمة من شركة حمد بن خالد القابضة، لهم الشكر والتحية على هذا الدعم الكبير لهذه الرياضة العربية الأصيلة. عودة إلى المقدمة، ما شاء الله، شوف هذا التحدي على خط البداية، ثلاثية والأجمل مع مقدمة الشوط مع الاندفاع الجميل اللي تابعه من خلال تقدم شعار البرنس في مقدمة الشوط. يا سلام على مسيكة المسيطرة حتى هذه اللحظات بتقدمها الممتاز، مندفعة هنا بالمركز الأول، تعود ملكيتها مبارك بن محمد بن طالب بن عقيل من يقدم لنا مسيكة في المركز الأول. ولكن الظبية يا الخيارين بدأت تقترب مشاهدينا الأعزاء. يا سلام يا سلام يا سلام على هذا الأداء اللي نتابعه من خلال انطلاقة الظبية على المركز الثاني، والتحدي اللي واصل هناك من شعار صايد الرموز منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. تهدئة على المركز الثالث وشعار النعيمي قادم مع تهدئة في هذا التحدي الجميل. ناصر بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي ينطلق هناك بتحدياته الجميلة، ولكن اقتربت دمعة هذا الاسم الجميل، هذا الاسم التاريخي. دمعة وصلت هناك على المركز الرابع وبدأت تسير بنجومية الكبار، منطلقة في هذا الشوط بالتحديات الجميلة. جابر بن هضبان بن حمد بن سعيد الفسل يتقدم هناك مع دمعة على المركز الرابع وفي المركز الخامس. يا سلام، وتابع الوصول والتحدي اللي بدأ هناك من تحديات الذاير بدأت هنا تقترب مشاهدينا الأعزاء في أول إذاعة للذاير في مسار الشوط. راشد بن صالح بن هزاع العذبة المري يتقدم هناك مع الذاير على المركز الخامس. هذه النتيجة، هذه نتيجتنا للخمس المراكز، الخمس المراكز المندفعة، الخمس المراكز المنطلقة في هذه المنافسة الحادة، في هذه المنافسة الشرسة على هذا الناموس والتحدي الكبير الصباحي على ميدان الشحانية
الثانية. يا سلام، في مهرجان مميز، في تحديات جميلة، كيلو ونصف الكيلو عن خط النهاية. ما شاء الله، شعار صيد الرموز بدأ يسير مع القمة، بدأ يعانق الصدارة، بدأ هنا يتحرك مع هذا التحدي مع الظبية اللي في مقدمة الشوط، في الموقع الجميل، في الموقع النايف، في الموقع الذي هناك يعشقه كل الملاك، كل المضمرين. يا سلام، يا صيد الرموز منصور بن محمد بن منصور سيف الخيارين، ولكن البرنس يتقدم هناك مع مسيكة على المركز الثاني، ودمعة تقترب هناك على المركز الثالث. جابر بن هضبان بن حمد بن سعيد يتقدم على المركز الثالث. ورابعا وصلتكم نوبة بدأت تتقدم هنا بالتحديات الجميلة. علي بن عبد الله بن راشد بن قرح. وفي المركز الخامس تنطلق في هذه اللحظات راهي محمد بن عبد الهادي بن محمد بن حبيشه. نسير في الاجواء النهائيه من مسار الكيلومتر الاخير. بدات السرعه وبدا الجنون، بدا الانطلاق، بدا التحدي. ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف الظبيه في مقدمه الشوط، تقف عقبه كبيره لكل المشاركين في هذا الاندفاع الكبير في هذا المسار المتميز والرائع. ما شاء الله تبارك الرحمن على انطلاقة الظبية في المركز الأول وفي الصدارة. ما شاء الله تبارك الرحمن يا صياد الرموز. شوف التحدي مع الظبية في المركز الأول منصور بن محمد بن منصور سيف الخيارين، ولكن اقتربت راهية بدأت تسير هنا بتحدي ممتاز. محمد بن عبد الهادي بن حبيشه وصلكم، والتحدي واصل من براقة. عمير بن راشد بن ناصر الجبر النعيمي في أول إذاعة وصلت، ولكن هناك التحدي مع الظبية مع الناموس، الظبية مع الانتصار، مع صيد الرموز، مع التحدي الأخير، مع اللمسات المميزة هنا في السرعة والإثارة. سلام الظبية، سلام يا صيد الرموز. مشكور على النوعيات الفاخرة والتحدي الكبير هناك مع هذا الانطلاق، مع التحدي من الظبية اللي أثبتت وجودها في مسار الشوط. المركز الثاني من وصلت راهية لمحمد بن عبد الهادي بن محمد بن حبيشه. وفي المركز الثالث الوصول كان مشاهدينا من براقة العمير بن راشد بن ناصر الجبر النعيمي. وفي المركز الرابع وصلت بلشة لسالم بن زيد بن راشد البحيح المري. وخامس المركز الخامس كان الوصول من دمعة لجابر بن هضبان بن حمد بن سعيد الفسل. هذه نتيجتنا مشاهدينا الاعزاء، ولكن لحظة الاعادة مع ملخص الشوط. ما شاء الله الظبية الذي حظت على ناموس هذا الشوط وخطفت السيارة. ناخذ توقيتها الزمني، قطعت 8 كيلومتر في 13 دقيقة 4 ثواني 6 اجزاء من الثانية. تهانينا لمنصور بن محمد بن منصور سيف الخيارين على فوز الظبية بالمركز الاول، بينما من وصلت على المركز الثاني راهية توقيتها 13 دقيقة 5 ثواني 7 من الاجزاء من الثانية. تهانينا لمحمد بن عبد الهادي بن محمد بن حبيشه على فوز راهية بالمركز الثاني. وفي ثالث المراكز وصلت مشاهدينا الاعزاء براقة توقيتها الزمني 13 دقيقة 6 ثواني 5 من الاجزاء من الثانية. تهانينا العمير بن راشد بن ناصر الجبر النعيمي. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا متابعينا الكرام، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير ومحبة وسلام. هكذا التواصل مستمر من أرضية ميدان التحدي لسباقات اللجنة العربية الأصيلة ضمن مهرجان بطولة كأس آسيا. ينطلق شوطنا 12 المخصص للثنايا الأبكار و8 كيلومترات، هي المسافة الحاضرة والمقررة من اللجنة المنظمة لسباقات اللجنة العربية الأصيلة. نذكر بجائزة هذا الشوط عبارة عن سيارة تويوتا لاند كلوزر بيك اب، قدمت أيضا من الذهبي سالم بن فاران المري. شكرا يا الذهبي على هذا الدعم لرياضة سباقات الهجن العربية الأصيلة. ينطلق هذا الشوط ويحمل لنا في طياته هذه الأسماء الكبيرة والشعارات المتميزة الحاضرة والمنطلقة بين حنايا هذا الميدان. مباشرة نسير ونذهب بكم مشاهدينا الكرام مع الصدارة، مع المركز الأول، أول الأسماء الحاضرة والمدشنة. هناك أيضا انطلاقة المركز الأول مع البداية، سهم من تأتي مع الصدارة راشد بن صالح بن راشد النابت
المري من يقدم لنا أيضا سهم مع البداية مع المركز الأول، بينما المركز الثاني أتابع مواري سعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي من يقدم لنا مواري مع ثاني التحديات، بينما المركز الثالث أتابع التقدم والوصول من تبريز محمد بن أحمد بن محمد بن عبد الله العطية من يقدم لنا تبريز مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول وقدوم مشاهدينا الكرام من قبل مهيضة علي بن سعد بن جابر النابت المري مع المركز الرابع والمركز الخامس. وتابع التقدم والوصول في هذه اللحظات من قبل اللواء الضبية لراشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في مسار وتحديات هذا الشوط. ونداؤنا الأول مشاهدينا متابعينا الكرام للخمسة الأسماء المتقدمة أيضا في مسار وتحديات هذا الشوط، لكن عودة مع البداية نعود مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. الصدارة والمركز الأول مشاهدينا الكرام هناك مع البداية وصدارة هذا الشوط. سهم مع المركز الأول راشد بن صالح بن راشد النابت المري من يقدم لنا سهم بانطلاقتها المتميزة وحضورها الرائع هناك مع البداية مع المركز الأول، بينما المركز الثاني يتابع مواري سعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي من يقدم لنا مواري مع ثاني التحديات. المركز الثالث تابع شعار العطية قادم يقدم لنا تبريز محمد بن أحمد بن محمد بن عبد الله العطية مع المركز الثالث. المركز الرابع وتابع التقدم والوصول من مهيضة علي بن سعد بن جابر النابت المري، بينما وتابع الدخول من ميمنة الميدان تدخل التنبيه جابر بن عفاس مشاهدينا الكرام بن صالح الغفراني المري يصل يا سلام يصل بشعاره المتميز مع انطلاقة أيضا وحضور تنبيه التي أيضا تدخلت في هذه اللحظات نحو المركز الرابع. المركز الخامس شعار النعيمي من يقدم لنا تحدياته المميزة مع ضبية راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق والمسار الرائع والجميل مشاهدينا متابعينا الكرام. لكن نعود مع الصدارة، نعود مع المركز الأول والبداية وصدارة هذا الشوط. سهم لا تزال على قمة رأس هذا الهرم من تقود هذه المسيرة، سهم بتحدياتها المميزة وأدائها الرائع هناك مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط راشد بن صالح بن راشد النابت المري من يقدم لنا سهم، لكن مواري من تتسلل هنا شيئا فشيئا على حساب سهم بهذا المسار سعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي من يقدم لنا مواري أيضا مع المركز الثاني. المركز الثالث وتابع تبريز بشعار العطية من يقدم لنا تحديات مميزة محمد بن أحمد بن محمد بن عبد الله العطية. والمركز الرابع شعار الغفراني من يأتي مقدما لنا تنبيه جابر بن عفاس بن صالح الغفراني المري. المركز الرابع والخامس وتابع الدخول والوصول من الرميلة حمد بن غانب بن سلطان الهديفي يصل شعار ممثل معيدر الدايم ويقدم لنا أيضا الرميلة مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل، ولكن هناك أسماء وشعارات متميزة حاضرة في هذا الشوط لم يحن موعد دخولها إلى دائرة النداء والإذاعة، لكن عودة مع الصدارة، عودة مع اللي غيرت إلى الصدارة، غيرت إلى المركز الأول في هذا المسار. مواري من انتقلت مباشرة إلى صدارة هذا الشوط سعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي من يقدم لنا مواري مع البداية مع المركز الأول، بينما المركز الثاني وتابع تنبيه جابر بن عفاس بن صالح الغفراني المري. يا سلام شعار الكريبي نعم من يقدم لنا تحدياته المتميزة والجميلة مع ثاني التحديات. المركز الثالث وتابع التقدم والوصول من سهم راشد بن صالح بن راشد النابت المري، بينما المركز الرابع وتابع شعار العطية بتحدياته المميزة والجميلة من يقدم لنا تبريز محمد بن أحمد بن محمد بن عبد الله العطية. والمركز الخامس وتابع الدخول من جبار محمد بن راشد بن حمد الجربوعي المري بدأ يصل أيضا ويقدم لنا تحديات
تحديات شعار بن جبران. واصل هنا في هذا المسار المميز والجميل، لكن نعود مع الصدارة، نعود مع المركز الأول، مع البداية وصدارة هذا الشوط مع مواري العتيبي. من يقدم لنا مواري هناك مع صدارة هذا الشوط. حافظ على هذا الموقع يا سعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي، اللي تتابع أيضا مواري وتحركاتها في هذا المسار المتميز والجميل. بينما أتابع المركز الثاني تنبيه جابر بن عفاس بن صالح الغفراني المري. المركز الثالث أتابع من تتسلل شيئا فشيئا في هذا المسار، ووصلت هنا أيضا بتحدياتها المميزة والجميلة في هذا الانطلاق جبارة محمد بن راشد بن حمد الجربوعي المري. بينما المركز الرابع أتابع التقدم من سهم مع رابع التحديات راشد بن صالح بن راشد آل نابت المري. بينما المركز الخامس أتابع العطية من يقدم لنا تحديات تبريز محمد بن أحمد بن محمد بن عبد الله العطية، لكن دخول من الرميلة حمد بن غانم بن سلطان الهديفي من يقدم لنا الرميلة في هذا المسار المتميز والجميل والرائع. لكن نعود مع الصدارة، نعود مع المركز الأول مع البداية. يا سلام، هناك من تسللت في هذه اللحظات، تسللت تنبيه وانتقلت نحو الصدارة، نحو المركز الأول بشعار جابر بن عفاس بن صالح الغفراني المري من يقدم لنا تحدياته المتميزة والجميلة مع البداية. بينما المركز الثاني أتابع مواري مع ذان التحديات مشاهدينا متابعينا الكرام أيضا مع ذان التحديات سعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي من يقدم لنا مواري. والمركز الثالث جبارة مع ثالث التحديات بشعار محمد بن راشد بن حمد الجربوعي المري مع المركز الثالث. المركز الرابع أتابع شعار الهديفي يقدم لنا تحدياته مع انطلاقة الرميلة حمد بن غانم بن سلطان الهديفي مع المركز الرابع. والمركز الخامس أتابع سهم، لكن دخول ووصول مشاهدينا الكرام من المتحدة فهد بن علي بن شفيع بن سعيد آل فهيدة، ووصل أيضا بشعاره المميز يقدم لنا المتحدة مع المسار المركز الخامس. لكن نعود مع الصدارة، نعود مع المركز الأول مع شعار الغفراني من يقدم لنا تنبيه مع البداية جابر بن عفاس بن صالح الغفراني المري مع المركز الأول مع البداية بتحدياتها المميزة والجميلة الباحثة عن السيارة لاند كلوزر البيك اب المقدمة من الذهبي سالم بن فاران المري. يا سلام يا سلام يا سلام. إذا البداية والصدارة مع تنبيه مع المركز الأول من تقدم لنا هذا الأداء المميز والجميل. أيضا تنبيه في رصيدها سيارة مشاهدين الكرام، وهي اسم خطير في هذا الشوط بشعار الكريبي من يقدم لنا هذا الأداء المميز والجميل. بينما الجربوعي من يشكل الضغط مع مسار المركز الثاني يقدم لنا جبار محمد بن راشد بن حمد الجربوعي المري. شعار بن جبران ياتي مقدما لنا أيضا هذا الاسم مع المستوى المركز الثاني. المركز الثالث تنبيه بشعار أيضا مواري مع المركز الثالث سعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي. والمركز الرابع يصل شعار الفهيدي يقدم لنا المتحدة فهد بن علي بن شفيع بن سعيد آل فهيدة مع المركز الرابع. المركز الخامس حمد بن غانم بن سلطان الهديفي مع رميلة مع المركز الخامس في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل. لكن عودة مع البداية، نعود مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط. الله يا البداية، تابع جبارة بدأت تتسلل في هذا المسار على حساب مشاهدينا الكرام. تنبيه في هذا الانطلاق المميز والجميل، ولكن تنبيه اسم خطير في هذا المسار المتميز والجميل. ولكن تحركت المتحدة على مستوى المركز الثالث من تقدم لنا هذا الأداء فهد بن علي بن شفيع بن سعيد آل فهيدة المري. وأيضا شعار الهديفي حاضر على مستوى المركز الرابع بتحديات المميزة حمد بن غانم بن سلطان الهديفي. ومتابعة أحد الشباب المميزين هنا زيد بن محسن بن نديلة من يتابع لنا أيضا رميلة مع المركز الرابع. المركز الخامس أتابع
رابع شعار الخياري قادم على مستوى المركز الخامس، لكن جبارة مع البداية، أجواء الكيلومتر الأخير 500 متر النهائية، جبارة مع المركز الأول بشعار بن جبران. من يقدم لنا جبارة مع المركز الأول، لكن دير بالك تنبيه قادمة، وأيضا هنا المتحدة وأيضا الرميلة في هذا المسار المميز والجميل، لكن جبارة الرميلة تحركت من ميمنة الميدان. حمد بن غانم بن سلطان الهديفي، الله يا سلام، السيارة اللاند كلوزر بكبة راحت هناك مع الرميلة إلى معيذر السلام وإلى حمد بن غانم بن سلطان الهديفي ممثل معيذر. ومشكور يا أبو محسن زيد بن محسن بن نديلة على هذه المتابعة المتميزة، وسلمت يمينك على هذا الأداء. سلام الرميلة، سلام الهديفي على هذا الأداء المميز والجميل. المركز الثاني وصلت مشاهدينا الكرام جبار محمد بن راشد محمد الجربوع المري. المركز الثالث وصلت أيضا المتحدة فهد بن علي بن شفيع بن سعيد آل فهيدة. المركز الرابع كان الوصول من تنبيه جابر بن عفاس بن صالح الغفران المري. والمركز الخامس وصلت راهية ناصر بن حمد بن ناصر الحفيظ المري. لكن مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل تابعنا هذا الشوط، وكانت حاضرة الرميلة مع الموعد لتهدي أهالي معيذر هذا السلام الصباحي من أرضية ميدان الشحانية. تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار، والتهاني إلى حمد بن غانم بن سلطان الهديفي داعم هذا الشعار، والتهاني إلى أيضا زيد بن محسن بن نديلة من قدم لنا رميلة في هذا المسار. 12 دقيقة 49 ثانية 8 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس إلى حمد بن غانم بن سلطان الهديفي على هذا الفوز. بينما المركز الثاني كان الوصول والقدوم من جبارة وتوقيتها الزمني 12 دقيقة 51 ثانية جزئين من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن راشد بن محمد الجربوعي المري، والتهاني إلى بن جبران على هذا الفوز. بينما المركز الثالث كانت الوصول من المتحدة وتوقيتها الزمني 12 دقيقة 51 ثانية 7 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لفهد بن علي بن شفيع بن سعيد آل فهيدة المري. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، متابعين رياضة الآباء والأجداد، ينطلق بحفظ الله ورعايته الشوط الأول الرئيسي للسودانيات الذي ينطلق بحفظ الله ورعايته. تنطلق هذه الشعارات باحثة عن المركز الأول، باحثة عن مقدمة هذا الشوط والانتصار في مثل هذه التحديات والانطلاقات لمهرجان بطولة كأس آسيا الذي يقام على أرضية ميدان الشحانية بتحديات هذه الشعارات وانطلاقاتهم. ننطلق مشاهدينا الكرام، نتعرف على المراكز المتقدمة، نرى المتقدمين في هذا الشوط، شوط السودانيات والانطلاق. شوط السودانيات الأول الذي ينطلق بحفظ الله ورعايته. نرى على المركز الأول مباشرة، نتابع المقدمة. هنالك شقرة لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية الذي يتواجد بتحديات شعاره وانطلاقته على مقدمة الشوط. أما ثاني الأسماء من الجانب الأيمن، وهنالك الملازمة في هذه اللحظات مع من تتواجد في ثاني المراكز من الجانب الأيمن بتحديات شعاره وانطلاقته. ومن تتواجد فهنالك لمحة لسلمان بن محسن بن عبد الهادي بن علي بن نديلة متواجدا بتحديات شعاره وانطلاقته على المركز الأول في هذه اللحظات. تتأخر قليلا، هنالك شقرة لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية، وهنالك كذلك سيوف قادمة لفاران بن عتيق بن محمد البريدي المري المتواجد على ثالث المراكز بتحدياته وانطلاقته. نقلتنا مشاهدينا الكرام إلى رابع الأسماء، فمن القادمة ومن المنطلقة في هذه اللحظات. هنالك احتفال لمعجب بن محمد بن سعيد بن لجبع الخيارين متواجد بشعاره وانطلاقته مع تحديات وانطلاقة احتفال.
نقلتنا مشاهدينا الكرام إلى خامس المراكز، فمن تتواجد هنالك نسيم قادم إلى عبد الله بن صباح بن سيف الماجد النعيمي المنطلق في هذه اللحظات إلى رابع المراكز. أما خامسا فهنالك غصايب لصالح بن سعيد بن صالح بن سعيد القريصي المتواجد بانطلاقته وبتحدياته، ولكن شعار باللجبع الخيارين يعود للمنافسة والتحدي في خامس المراكز وانطلاقته. نعود مشاهدينا الكرام، نعود إلى المراكز المتقدمة، فمن المتقدمين والمتنافسين هنالك على المراكز الأولى المتواجدين هنالك على المركز الأول، فهنالك انطلاقة لمحة لسلمان بن محسن بن عبد الهادي بن علي بن نديله، من يتواجد على المركز الأول باحثا عن الشوط الأول السودانيات في هذا التحدي الكبير، في هذه الإثارة الحاضرة في مهرجان كأس آسيا، وانطلاقة من يتواجدون بشعاراتهم متنافسين منطلقين. ولكن في ثاني المراكز هنالك التحدي والإثارة مع انطلاقة شعار بن فاران المنطلق مع سيوف على ثاني المراكز لفاران بن عتيق بن محمد البريدي المري المتواجد بانطلاقة شعاره هنالك على ثاني المراكز. أما ثالث المراكز تنطلق هنالك وتتواجد بتحديات وانطلاقة شقرة لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية المتواجد على ثالث المراكز بتحديات شعاره وانطلاقته. ولكن هنالك في رابع المراكز أول إذاعة للصمود القادمة لفهد بن أحمد بن محمد بن فهد الخاطر المتواجد بانطلاقة شعاره وتحدياته على رابع المراكز. أما خامسا فهنالك شعار باللجبع الخيارين لا زال في صلب المنافسة والتحدي، هنالك معجب بن محمد بن سعيد باللجبع الخيارين المتقدم في هذه اللحظات على خامس المراكز وانطلاقة احتفال وتواجدها على خامس المراكز في هذا الشوط الأول للسودانيات وانطلاقاتهم وتحدياتهم هذه، كذلك السلالات النادرة المتواجدة والمنطلقة التي تثبت وجودها في تحدياتهم وانطلاقاتهم، من يتواجدون وينطلقون في الخمس المراكز الأولى المتواجدة والمنطلقة. نعود مشاهدينا الكرام مع المقدمة وأحداثها، مع المقدمة مع تحديات المراكز الأولى. فهنالك على مقدمة الشوط من تتواجد على المركز الأول، فلا زالت هنالك لا زالت لمحة هنالك على مقدمة الشوط مع سلمان بن محسن بن عبد الهادي بن علي بن نديله على المركز الأول. ثانيا هنالك بن فاران بتحدياته بانطلاقته هنالك على ثاني المراكز مع انطلاقة سيوف، واحد أساليب الضغط على المراكز المتقدمة مع تحديات فاران بن عتيق بن محمد البريد المري المتواجد والمنطلق الممني نفسه نعم كذلك بانتزاع نقطة هذا الشوط وتحديات الشوط الأول للسودانيات للإثارة الحاضرة فيها والتحدي. هنالك هذه الشعارات المتنافسة والمنطلقة. ثالث المراكز هنالك شعار العطية متواجد بتحديات وانطلاقات، من تتواجد شقرة لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية المتواجد على ثالث المراكز. أما رابعا من الجانب الأيمن فهنالك الانطلاق مع نسيم لعبد الله بن صباح بن سيف الماجد النعيمي المتواجد والمنطلق، وهنالك الانطلاق مع شعار الخاطر القادم بكل قوة مع الصمود المتواجدة والمنطلقة لفهد بن أحمد بن محمد بن فهد الخاطر المتواجد بتحديات شعاره بانطلاقته على خامس المراكز، وينتقل هنالك إلى رابع المراكز بتحديات هذا الشعار وانطلاقته مع الخمس المراكز الأولى المسموح لها بالنداء والإذاعة. ولكن المركز الأول لا زالت هنالك من تنطلق لمحة بتحدياتها بعنفوانها الكبير منذ الانطلاقة، فهي تسيطر على المركز الأول بتحديات هذا الشعار
الشعار وانطلاقته مع المركز الأول سلمان بن محسن بن عبد الهادي بن علي بن ديلة. من يتقدم الجموع في هذا التحدي الكبير في الشوط الأول للسودانيات بتحديات هذه الشعارات وانطلاقاتهم. الله الله الله. بن فاران على ثاني المراكز، هنالك فاران بن عتيق بن محمد البريدي المري المتواجد بتحدية شعاره وانطلاقته على ثاني المراكز مع انطلاقة هذا الشعار وتحدياته على ثاني المراكز. وثالثا فهنالك الانطلاق من الجانب الأيمن من تتواجد بتحديات وانطلاقة من يتواجد هنالك عبد الله بن صباح بن سيف الماجد النعيمي المنطلق كذلك بصحبة نسيم على ثالث المراكز. ورابعا هنالك شعار الخاطر فهد بن أحمد بن محمد بن فهد الخاطر المتواجد مع كذلك الصمود المتواجدة المنطلقة على رابع المراكز. هنالك الانطلاق والتحدي والمنافسة مع هذه الشعارات المتقدمة مع هذه الشعارات المتواجدة. أما خامس الأسماء فمن وصل في هذه اللحظات ومن انطلق هنالك شقرة لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية المتواجد بشعاره. وهنالك المساندة القادمة في هذه اللحظات والانطلاق هنالك مع غيظ من تتواجد لمحمد بن أحمد بن محمد بن عبد الله العطية المتواجد بنفس الشعار وتحدية شعاره وانطلاقته. ولكن المركز الأول لا زالت هنالك لا زالت لمحة يا لمحة على المركز الأول. لمحة بدت بالمغادرة هنالك على المركز الأول بتحديات شعاره بانطلاقته على مقدمة الشوط. الله الله. هنالك المركز الأول لا زالت لمحة لسلمان بن محسن بن عبد الهادي بن علي بن نديلة من يتواجد بن نديلة على المركز الأول بتحديات شعاره بانطلاقته على مقدمة هذا الشوط على مقدمة هذا التحدي الكبير على مقدمة من تتواجد هنالك مع المركز الأول. هنالك لمحة يا لمحة بن نديلة متواجدة على المركز الأول بتحدياته بانطلاقة شعاره. هنالك سلمان بن محسن بن عبد الهادي بن علي بن نديلة من يطمح كذلك لانتزاع هذا الشوط الأول السودانيات بانطلاق وتحدي ملحوظ. أما ثاني الأسماء فهنالك فاران بن عتيق بن محمد البريد المري المتواجد على ثاني المراكز. ثالث المراكز يا سلام وصلت هنالك نسيم لعبد الله بن صباح بن سيف الماجد النعيمي قادم بكل قوة بتحديات شعاره بانطلاقته. ولكن يا أيها المراكز المتأخرة المجد يناديكم هنالك عند نهاية هذا المطاف وهذا التحدي الكبير. أول المستجيبين هنالك العطية بشعاره بانطلاقته بتحديات من تتواجد شقرة عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية المتواجد في هذه اللحظات على رابع المراكز. وخامسا ينطلق هنالك صالح بن حمد بن صالح بشريدة العذبة المتقدم في هذه اللحظات مع سرمد من تتواجد في هذه اللحظات مع تحديات وانطلاقة هذا الشعار وتحديات من يتواجدون. الله الله. سمرغند قادمة بشعار بشريدة ولكن المركز الأول هنالك على مقدمة الشوط تجاوزت وانطلقت نسيم يا نسيم على المركز الأول. عبد الله بن صباح بن سيف الماجد النعيمي ينطلق على مقدمة الشوط بتحديات شعاره بانطلاقته بتحدياته بعنفوان شعاره هنالك على المركز الأول. الله. لمحة على ثاني المراكز لمحة على ثاني التحديات. سلمان بن محسن بن عبد الهادي بن علي بن ديلة بشريدة قادم في هذه اللحظات بشعاره وانطلاقته مع سمرقند القادمة بكل قوة. صالح بن حمد بن صالح بشريدة العذبة. وهنالك فاران قادم بكل قوة. محمد بن بخيت بن حمد بن قريع المري القادم مع العنود. الله 800 متر الأخيرة مع الشوط الأول السودانيات أين يذهب؟ هنالك المركز الأول نسيم يا نسيم على المركز الأول. نسيم على مقدمة الشوط بتحديات عبد الله بن صباح بن سيف الماجد النعيمي لا زال مسيطرا على المركز الأول. الله
الله الله على المركز الأول. نسيم على مقدمة الشوط، نسيم على مقدمة التحديات الكبيرة. نسيم هنالك مع عبد الله بن صباح بن سيف الماجد النعيمي، ولكن لمحة يا لمحة قادمة، لمحة لسيف أو سلمان بن محسن بن عبد الهادي بن علي بن ديلة على ثاني المراكز. ثالثا بشريدة بشعاره وتحديات سمرغند. العنود قادمة بشعار بن قريع، محمد بن بخيت بن حمد بن قريع المري. بدأ الصراع، بدأ النزاع، بدأ التحدي. الشوط الأول إلى أين الشوط الأول بتحديات هذه الشعارات. هنالك لمحة العنود مع فاران. العنود يا بن قريع، العنود مع محمد بن بخيت بن حمد بن قريع المري. تهانينا والف مبروك على حصول العنود على المركز الاول في الشوط الاول للسودانيات. تهانينا والف مبروك. اما ثاني المراكز فكان الوصول مع لمحة لسلمان بن محسن بن عبد الهادي بن علي بن ديلة. اما ثالث المراكز كان الوصول مع نسيم لعبد الله بن صباح بن سيف الماجد النعيمي. اما رابع المراكز الوصول مع سمرغند لصالح بن حمد بن صالح بشريده العذبة. اما خامس المراكز فكان الوصول هنالك مع شقرة لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. تهانينا والف مبروك لمالك العنود من انتزعت المركز الاول محمد بن بخيت بن حمد بن قريع المري. تهانينا والف مبروك على حصوله على هذا الشوط وتحدياته وانطلاقاته. نعم 13 دقيقة و10 ثواني و3 أجزاء من الثانية. تهانينا والف مبروك لمالك العنود محمد بن بخيت بن حمد بن قريع المري. مثلا المراكز فكان الوصول في توقيت زمني وقدره 13 دقيقة 11 ثانية 3 أجزاء من الثانية. تهانينا والف مبروك لمالك اللمحة سلمان بن محسن بن عبد الهادي بن علي بن ديلة. أما ثالث المراكز فكان الوصول في 13 دقيقة 11 ثانية 4 أجزاء من الثانية. تهانينا والف مبروك. تهانينا والف مبروك لمالك نسيم عبد الله بن صباح بن سيف الماجد النعيمي. تهانينا والف مبروك لجميع الفائزين. التواصل مستمر مشاهدينا متابعينا الكرام، وانطلاقاتنا مستمرة من أرضية ميدان التحدي. وصلنا إلى شوط ختام هذه الفترة الصباحية المميزة التي حملت لنا أيضا سن الثنايا في هذا الصباح على مدار 14 شوطا كانت حاضرة في هذا الصباح. مشاهدينا متابعينا الكرام، ينطلق شوط الختام وهو الشوط الثاني أيضا للسودانيات، وهو شوط رئيسي للقعدان السودانيات يسير بحفظ من الله تعالى ورعايته، حاملا لنا هذه الأسماء الكبيرة والشعارات المميزة الحاضرة والمنطلقة بين حنايا هذا الميدان. مباشرة نسير ونذهب مشاهدينا الكرام مع البداية مع المركز الأول وأول الأسماء الحاضرة والمنطلقة. مع البداية مع المركز الأول بحري حمد بن عبد الله بن خالد بن عبد الله العطية من يقدم لنا بحري مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط، بينما أتابع المركز الثاني في هذا المسار المتميز والجميل مع المركز الثاني. أتابع التقدم والوصول بهذا الانطلاق والمميز. هنا أيضا يصل مشاهدينا الكرام عز علي بن عبد الهادي بن حمد الغفراني المري، بينما المركز الثالث أتابع التقدم والوصول في هذه اللحظات من قبل مسير صالح بن محمد بن صالح المصلت العتيبي، بينما أتابع الدخول من ميمنة الميدان شعار البطين يقدم لنا بطرس علي بن حمد بن علي البطين المري من يقدم لنا بطرس في هذا المسار المتميز والجميل. المركز الخامس أتابع الوصول والتقدم من الفارس زايد بن محمد بن زايد المطوع الخيارين مع المركز الخامس في هذا المسار الرائع والجميل.
إذا مشاهدينا الكرام هكذا هي الخمسة الأسماء الأولى المتقدمة في مسار وتحديات هذا الشوط. لكن نعود مع البداية، نعود مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط مع مسير صالح بن محمد بن صالح آل مسلط العتيبي من يقدم لنا مسير مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط، بينما شعار الغفراني بن عبده من يقدم لنا تحديات المميزة والجميلة مع عز علي بن عبد الهادي بن حمد الغفراني المري، بينما المركز الثالث وتابع شعار المبتكر من ياتي مقدما لنا متعب حمد بن علي بن صالح بن جرحب المري مع المركز الثالث. المركز الرابع شعار الخيارين من ياتي مقدما لنا الفارس زايد بن محمد بن زايد المطوع الخيارين، ولكن من ميمنة الميدان من تدخل في هذا المسار ووصل بحري حمد بن عبد الله بن خالد بن عبد الله العطية من يقدم لنا بحري في هذا المسار المتميز والجميل. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى الحاضرة مشاهدينا متابعينا الكرام في هذا الانطلاق الرائع والجميل الذي يحمل لنا أيضا في طياته القعدان السودانيات وشعارات المتميزة الحاضرة في هذا المسار الرائع والجميل. لكن عودة مع البداية، عودة مع اللي غير موازين الشوط وانتقل نحو الصدارة متعب حمد بن علي بن صالح بن جرحب المري من يقدم لنا انطلاقة هناك متعب مع الصدارة مع المركز الأول، بينما المركز الثاني بحري وتابع بحري مع ثاني التحديات حمد بن عبد الله بن خالد بن عبد الله العطية، بينما المركز الثالث شعار الغفراني من يقدم لنا عز علي بن عبد الهادي بن حمد الغفراني المري، والمركز الرابع شعارك يا الخيارين يلي تقدم لنا الفارس زايد بن محمد بن زايد المطوع الخيارين، والمركز الخامس يصل شعار البطين بتحديات بطرس علي بن حمد بن علي البطين المري من يصل مع المركز الخامس في هذا المسار المتميز والجميل. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة بهذا الانطلاق الرائع والجميل مشاهدينا متابعينا الأفاضل. هكذا هي هذه الأسماء الخمسة المصرح لها بالنداء من قبل اللجنة المنظمة لسباقات اللجن العربية الأصيلة. لكن نعود مع البداية، نعود مع متعب مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط بشعار المبتكر حمد بن علي بن صالح بن جرحب المري من يقدم لنا أيضا هذا الاسم مع البداية مع المركز الأول بتحديات المميزة والجميلة، وأيضا حاضر مع هذا الشعار الكبير الذي يقدم لنا أيضا متعب بهذا المسار. المركز الثاني وتابع بحري حمد بن عبد الله بن خالد بن عبد الله العطية، والمركز الثالث يتقدم شعار الغفراني مع انطلاقة وحضور عز علي بن عبد الهادي بن حمد الغفراني المري، والمركز الرابع وتابع شعار البطين من يحضر على مستوى المركز الرابع يقدم لنا بطرس علي بن حمد بن علي البطين المري، وخامسا من ميمنة الميدان اللي تدخل في هذه اللحظات شعار الخيارين مع الفارس زايد بن محمد بن زايد المطوع الخيارين من يقدم لنا الفارس في هذا الانطلاق والمسار المتميز والجميل. يا سلام يا سلام يا سلام، اقتربنا من انتصاف المسافة، قضينا 4 كيلومترات ويتبقى لنا مثلها 4 كيلومترات سوف تكون حاضرة مع أيضا المنافسة الكبيرة والندية في هذا المسار. 4 كيلومترات ساخنة سوف تكون في هذا الانطلاق الرائع والجميل. لكن نعود مع البداية، نعود مع متعب بشعار بن جرحب حمد بن علي بن صالح بن جرحب المري من يقدم لنا متعب مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط، بينما بحري وتابع مع المركز الثاني حمد بن عبد الله بن خالد بن عبد الله العطية، بينما بطرس وتابع بطرس من يتسلل في هذا المسار المتميز بشعار علي بن حمد بن علي البطين المري من يتابع ويراقب بطرس في هذا المسار
المسار. المركز الرابع شعار الغفراني ياتي مقدما لنا عز علي بن عبد الهادي بن حمد الغفراني المري في هذا الانطلاق. وأيضا بجانبه هناك نجم عبد الهادي بن علي بن عبد الهادي الغفراني المري. يا سلام، اسمين بنفس الشعار في هذا الانطلاق والمسار المتميز والجميل. بينما خامس التحديات وتابع شعار الخيارين مع الفارس زايد بن محمد بن زايد المطوع. الخيارين من يقدم لنا الفارس مع المركز الخامس في هذا الانطلاق. لكن نعود مع البداية، نعود مع متعب لا يزال هو أيضا متصدر هذه الجموع، هو صاحب الكلمة الأقوى في هذا المسار المتميز والجميل. يبحث عن ناموس هذا الشوط ليهدي المبتكر أيضا هذا السلام الصباحي في هذا الانطلاق. حافظ المبتكر على هذا الموقع مع انطلاقة متعب مع البداية مع المركز الأول. بينما المركز الثاني وتابع بحري حمد بن عبد الله بن خالد بن عبد الله العطية. والمركز الثالث ياتي شعار البطين مع بطرس. بينما المركز الرابع شعار الغفراني مع أيضا هنا نجم عبد الهادي بن علي بن عبد الهادي الغفراني المري. والمركز الرابع والخامس وتابع أيضا هنا الوصول من عز علي بن عبد الهادي بن حمد الغفراني المري. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق والمسار الرائع. لكن نعود مع المركز الأول، نعود مع الصدارة مع البداية. يا سلام، متعب مع المركز الأول، متعب مع الصدارة بشعاره المتميز والجميل بهذا المسار الرائع والجميل بشعار حمد بن علي بن صالح بن جرحب المري. بن جرحب من يقدم لنا تحديات المميزة وانطلاقة شعاره المتميز مع البداية مع متعب. بينما المركز الثاني بحري بشعار العطية ياتي أيضا في هذا المسار حمد بن عبد الله بن خالد بن عبد الله العطية. والمركز الثالث وتابع شعار البطين يقدم لنا بطرس علي بن حمد بن علي البطين المري. والمركز الرابع والمركز الخامس بشعار أيضا هنا علي بن عبد الهادي بن حمد الغفراني المري مع انطلاقة نجم وعز مع المركز الرابع والمركز الخامس. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى. ولكن وتابع أسماء بدأت بالظهور، بدأت أيضا بالقدوم، بدأت بالزحف نحو المراكز الأولى المتقدمة في مسار وتحديات هذا الشوط. كيلوين متر ما تفصلنا عن نهاية هذا الشوط، ما تفصلنا عن كلمة الناموس. لكن بحري يغير نحو الصدارة بشعار العطية. أحمد بن عبد الله بن خالد بن عبد الله العطية من يقدم لنا بحري مع المركز الأول مع البداية. يا سلام، بينما متعب بشعار بن جرحب مع ثاني التحديات مع انطلاقة متعب حمد بن علي بن صالح بن جرحب المري. والمركز الثالث بطرس مع المركز الثالث بشعار البطين علي بن حمد بن علي البطين المري. المركز الرابع وتابع شعار الغفراني مع انطلاقتنا نجم عبد الهادي بن علي بن عبد الهادي الغفراني المري. لكن عز يتسلل في هذه اللحظات ايضا بنفس الشعار ونفس المالك. يا سلام على هذا الاداء المميز، على هذا الاداء الرائع والجميل. يا سلام، اقلاع مبكر في هذا الانطلاق المتميز والجميل والرائع. لكن نعود مع البداية، نعود مع بحري لا يزال هو سيد الموقف في هذا المسار في هذا الانطلاق الرائع والجميل بشعار العطية. ولكن البطرس بشعار البطين من يشكل الضغط المباشر. وأيضا متعب وأيضا هنا عز في هذا المسار. وتابع نجم وأيضا وصول من لمسة أول نداء للمسة حمد بن محمد بن حويل الغفراني المري يصل في هذا المسار المتميز والجميل. لكن نعود مع البداية، نعود مع المركز الأول. بحري بوابة الكيلومتر الأخير تستقبل بحري. الله، يا سلام، تابع هذا الأداء المميز، تابع هذا الأداء الرائع. يا سلام، تابع هذه اللقطة المميزة مع البداية. 6 أسماء في موقع واحد. لكن بطرس البطين يتسلل في هذه اللحظات، يتسلل في هذا المسار المتميز والجميل. الله، بطرس علي بن حمد بن علي البطين المري. لكن دير بالك، الغفراني واصل، الغفراني مع لمس
حمد بن محمد بن حويل الغفراني المري وبحري، وأيضا من الجانب الآخر هناك من الجانب الآخر من يتقدم في هذا المسار، هناك نجم لكن بطرس مع البطين، لكن لمس يحاول، ولكن بطرس ولمس ولا بطرس، الأمتار المجنونة، الأمتار الأخيرة، لمس يتسلل مع الغفراني يفعلها الغفراني، سلام الغفراني، سلمت يمينك على هذا الأداء حمد بن محمد بن حويل الغفراني المري، تهانينا والناموس، واسعد الله صباحك على هذا الفوز. المركز الثاني وصل بطرس علي بن محمد بن علي البطين المري. المركز الثالث كان الوصول من بحري حمد بن عبد الله بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الرابع وصل نجم عبد الهادي بن علي بن عبد الهادي الغفراني المري. والمركز الخامس كان الوصول من متعب حمد بن علي بن صالح بن جرحب المري. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل تابعنا هذا الشوط، ولكن لمس كان حاضرا مع الموعد ليهدي الغفراني هذا الفوز وهذا الانتصار. تهانينا والناموس على هذا الفوز كما تشاهدون، لمس وتسلله ايضا الى المركز الاول واختطاف ناموس هذا الشوط. تهانينا والناموس واسعد الله صباحك يا مالك لمس على هذا الفوز وهذا الانتصار. حمد بن محمد بن حويل الغفراني المري من قدم لنا لمس مع شوط الختام 13 دقيقة 13 ثانية 8 أجزاء من الثانية هو توقيت لمس. تهانينا والناموس إلى مالك لمس مشاهدينا الكرام حمد بن محمد بن حويل الغفراني المري. بينما المركز الثاني بطرس كان حاضرا أيضا مع الموعد ليهدي البطين المركز الثاني بهذا المسار 13 دقيقة 13 ثانية 9 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس إلى علي بن حمد بن علي البطين المري. المركز الثالث كان الوصول والقدوم مع ثالث المراكز مشاهدينا متابعينا الأفاضل الذي كان حاضرا مع المركز الثالث في هذا المسار وهو بحري، وتوقيت الزمن 13 دقيقة 18 ثانية جزئين من الثانية. تهانينا والناموس إلى حمد بن عبد الله بن خالد بن عبد الله العطية. إذا مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل وصلنا إلى ختام هذه الفترة الصباحية المميزة، وهنا من خلال هذه الصفحة التي تظهر على شاشة قناة الريان الفضائية نذكر بصاحبة كأس الثنايا بهذا الصباح وهي الفهدة بشعار مبارك بن محمد بن راشد الجربوعي المري، وهي أيضا صاحبة التوقيت الأفضل والأميز في هذا الصباح بتوقيت زمني وقدره 12 دقيقة 20 ثانية 4 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد المبارك بن محمد بن راشد الجربوعي المري على هذا الفوز وهذا الانتصار واختطاف الكأس في هذا الصباح كأس الثنايا. بينما نذكر بصاحب أيضا الشوط الأول الرئيسي للزمول فيها للقعدان الثنايا وهو مصيحان بشعار مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني الهاجري من أحدى أيضا أهالي أم العظام هذا الفوز وهذا الانتصار مع الشوط الأول الرئيسي للقعدان الثنايا. تهانينا والناموس الشهواني على هذا الفوز وهذا الانتصار. إذا مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل وصلنا إلى ختام هذه الفترة الصباحية المتميزة. تقبلوا تحياتي وتحيات طاقم العمل الفني على أمل اللقاء بكم في هذا المساء مع انطلاقات سن الحيل والزمول، فكونوا على الموعد والسلام عليكم ورحمته تعالى وبركاته.